فاطمة رضي الله عنها سيغة تبور توجيجي نجوتسا خيريال دين الثلاثة خاسكو حسابا به مسلنا يتشاشين أبو رب هلوكي حسابا به أورجس صلى الله عليه وسلم كتبي غربك أجيبوجو حجائبجو صاك هرب هب كندا هب شورو لما خلقيلا هب داغستان جتونا رو إمام شامل قدس السروه هسو بايراق كي هسو خنجر جبي حزبوجو خنجر بوجو محمد أهل قرخي واسهونين رخ للخبر باج أرما خال إمام شامل السباق خزيجي باقون هم خالشين محمد أهل قرخي يسي سيغة همون الدين الثلاث نتلع داغستان الدين الثلاث صار الله لو كونو عربة مكة مدينة دا هسي قلبك أموجو داغستان نزول أهلو كيبو جين أبو هستا داغستان نزول أهلو بات هرما خال هاو شي واستقال جبان عودو نوجو هيو هستهي قرما خال من عودية للشيب عمر أورق صلى الله عليه وسلم رخصله هبجي خيرية دين الثلاثة نتلاقي قدية برهين لبوجو نتلاقي قدية بروخ لبوجو هدينجو هاب إن خيل رسول سعدنا دامت ليت بيح كانيلا هل أسرها هني راج إن الدتسري كنا جو إن خيل سلاق خن جراقون شبو تشيش نديرجو إيش هالدي وصل هل لي قرما خال شيب هني بكرب جوين هل شيء عدم راك أرو رجني قرما خال هل ده أبو نيلا دودا الحلارشين نتلقي هنيو أورك صلى الله عليه وسلم أجنو جن أبو الله سنوج هني راج أرو شينو شيني تكينو جرات هجي خا أورك استنج أي هبورثون الله سيدنا جو خيريا دين الثلاثة تقويت لله أورك صلى الله عليه وسلم أزعود لجون أبو نيلا يروات سزخين أبو أصحاب زبادسيق أنا ما خاف يا رسول الله لندون جويه هيج أجو تيد إيمان ثلاث شيء نيت دين الثلاثة أورك صلى الله عليه وسلم ريح كرات شيء يقولوا نيت أما نيت شيء وشيء نيت لده هيق أنا نتلي وطل أورجين أبون نيت لتسكينة سكورو جرور خلا نيت كينة سجو أبي عيش قول دروجين أورج ويخيز صلى الله عليه وسلم من أبون شقوات هجي خا أورك صلى الله عليه وسلم تجي أصحاب زبزت سبي أبولا تجي أورك زبزت سبي أبولا دون نجو قور خنوجين ديروات سلين أبون هدينا نوات هجي قادر نتلدا سأورك صلى الله عليه وسلم أرخون هدينا ثلاثة سنة عمير النعمات هتخونا نتلدا ريح كراجي نتلدا ريح يجلجي إن شاء الله الله هستخزروجو نتلي مر نعمات هجي هدينا ثلاثة هزي الشكر كم موجو نتل بترهن الله السعلون تسمى نية هدين هبيل الله ديت سنية هبونا عيدسكو الله السعلون الله سطور النعمات هزيجي ديد الحنجي الحج من طور الجي هدين قد خزيروجي أما جقهل أسهر الخيك وديب شكر هبون رعادي بخونر النعمات هروجو خليت لي طور الله شانجي نتلج أحي وليزا بأنا أورج صلى الله عليه وسلم راستين بيخزي عشق وده شانجي علم زبي أنا خيريال دين الثلاثة أما الحمد لله نتلده بيخنا الله سيب نتليس حباب شنباج أجي هنبي شو دين الثلاثة زيات صدروا هرخوه إنتي بيتليس حباب شو كربات أجي تيجي هيدينغو داغستان إقليم الدا علم زبيجي أستار زبيجي تسيكيني حباب شنباج أرجبات أجي الله سنتلر أستار زبازي سخلي تلقي الله سلكي دعون نيت عدا شعاز صاروخ وجي خود أجي هل قريدة ولا بخون نتلده باج أجي باج أجي الله سيدينغو دين الثلاثة هب بقول نتلق هال أسهر رج يجوجو أورك صلى الله عليه وسلم واج أروشي نتلاني راج إن كولا أورك صلى الله عليه وسلم يخزين أبون أما جاقان نتلكينا جورو قرج عدوك أون تلفزيون رسول الله لين أبون جاقان نتلدا أورك صلى الله عليه وسلم هني وك أروح حدينان وجي حدينان إن كولا نتل أسهر زت سرسجي أنتي نتلدا تسوي أورك صلى الله عليه وسلم أخونش نك أن نتلدا تسوي تليفون تسجي وقيلر أن صورته غير قيلر أن نتلقى بيرات سر الله هدينا نوك إن خايستاس أسكوس أداب جهبون أونيل هدينا نقول حبيزي كل خيل أسهر زو أداب الله استغفر تلاقي الله سخير دين الثلاثة هب دنيا الكشرب أخيرا كيكون الجنة دروسين نتلقى نزوجبات هكي سقيل نتلقى الخلاق أورك صلى الله عليه وسلم نقبل خدون نتلقى خليفة النشنا أبو بكر رضي الله عنه أبو بكر رضي الله عنه نقل خدون الثي خليفة بيشنا عمر أصحاب رضي الله عنه عمر أصحاب رضي الله عنه كيوي أنا نيجي إسلام الشبيرة قبر خيج أبونا خسون روك أنوجو
تقويل عمر أصحاب رضي الله عنه جندير قواس عبد الله رضي الله عنه سويق خان لونجي هون انقذر قوشي بدو تلقي وكارون تعجم يزول وبا إسلام الشبيرة قبر خزيريت أنوها هل غور الشارع ما خل هزدبت هم قبر ختم معارضك وديق خلا هني ريتش أني جيش أور شلار باك ألقي خوعز خنجر جي بجار ولريب هل تنجي سيرون كل ما خل خلاص سيرون كل ما خل ساكز جي ساكن هل تيجي غوب جي تناقرو سنة إني جريس هج هون هذا دينك أنا ما خل هزوريك أني جو هاي خان خدش جو عدنيك أني هزور هذا البودو تروجل شحازو قال الله زي يقرأ ما خل هذا هو بدو تعلق علق خنوبرت نواسي يكونوا هلدا هل أبو مجيلا نجود جدير جوهال وزير زبازخان نجود بيخلين هب خلابو سيزبوجين حق علق خنوبرت نواس السينما هل عجائب خلقت أنهم كنام بك أنهم كنام بو سيزبوجين أبو عجائب خلقت أنا ما خل هل أبو نيلا نجود بيخلين سزمان هل وزير السوق هل كعاد كقان وزير السوق خمجو هب كعاد دوت سشيزة بين هلاو بلان علق خنواس استأسكوين أبو هب كعاد راه ما خل قام مجيلا دوی بطل مجيش هب خلا بس زي دي من دي أمر حساب الدينام هاو رازيل هنوجيلا أما حس أبو مجيلا جندير شرط مجين دوت سقط إسق خلات لي نيجي جاني سرك غسين أبو هل أمو قل هب خلفية دا بيشك ودي يجي يجين دودا سك ودي أو شيء وجيشين جنسه استتسبي إسلام بس زينام هس أمجو عبد الله رضي الله عنه وجي خجين دسك وديه وهبودت هستي أسكوي أينام هاي عبد الله رضي الله عنه يلدا أسكوي أن هل أمجو دوت دسك وديه وشي وجي شيء جنسه هستتسبي إسلام بس زين أبو هاو عبد الله رضي الله عنه يس أمجو جندير إمين وجين أمير المؤمنين عمر أصحاب رضي الله عنه هستي أسكو هو وجي خبيش وديه وين أبو هل أمو جدي هسته أسكو إني قرآن مجنب بدو تبيشون لبلا بيشون علق خنا تحيجرك أرون ياتشون هيجون أنو جهل عمر أصحاب رضي الله عنه هسته أسكوره عمر أصحاب رضي الله عنه أسكوره ياتشون هل في قومجو دودسك وديه وشيو جيشين أبون تجسه هسته تسبي إسلام بسيزين أبون عمر أصحاب رضي الله عنه أورج صلى الله عليه وسلم روزايا ذيك ليش جبت أن أمو هو جي خديد سك وديه وين أبون هاي هؤلاء إني جون أورج السو روزايا دا سيعدو يجتشون أدابل دا الله عليه وسلم تيتسن نحكي أبولين الله توك إن الدجي الله السورة سومونك إن الدا أورج صلى الله عليه وسلم أبي زكي أبون تويت إن بيرتنا الدعاء أبو مجلا هش أبوني لا يا بيتشسو أورج حدنا بإيمان السورة رجون دي بتخلى راني دي بتخل مجين حب إيمان الدا حدنا بيرتنا نيك إن أبون تود سهرين بتقرن الله استدير هلا بك أشكر روح بقينا أورج استحق خير دين الثواتسل دين الثواتسل ثلاثة حسابه بيزك كل بجو هقدين خلفية دقيق أراي هقدين مشركين الزغور دقيق أراي إسلام الدياج أراي حلدان جوهارو مجوهل هقب شركة أهل يخلق السنة لحلدان روح بقين أبل هقدين الإيمان الدا هب دنيا تهنا هقى عدنا حنجي دين الثواتسل هب دنيا تولي ثوني ثلاثة جيخان الله السعلون عمرت أمل الثجرات هجي الله سطحي قيتسك أرى الثجرات هجي الله أورج صلى الله عليه وسلم شفاعة شرطون للكنا جرات هجي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، الذي خلق 7 سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير، ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير، وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير، إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير، قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير، فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير، إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور، ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور، أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور، أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا، فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير، أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير، أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور، أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور، أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم، قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون، قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون، ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين، قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين، فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون، قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم، قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين، قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. الله رب العالمين. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس والثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بالسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبح وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا إنما توعدون للصادق وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك قتل الخراسون الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون. فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. فأقبلت امرأته في سرة فسكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم. ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون بسم الله الرحمن الرحيم والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون بسم الله الرحمن الرحيم أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون قل تربصوا فإني معكم من المتربصين أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون
أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين أم له البنات ولكم البنون أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولون سحاب مركوم فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى أزفت الأزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على
سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله أطهر، على رسول الله وآله أطهر. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله أطهر، على رسول الله وآله أطهر. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله أطهر، على رسول الله وآله أطهر. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله أطهر، على رسول الله وآله أطهر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا، وصل ربي على الهادي وشيعته وصحبه من لطي الدين قد نشروا وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهجروا وله آووا وقد نصروا وبينوا الفرض والمسنون واعتصبوا لله واعتصموا بالله فانتصروا. أزكى صلاة وأنماها وأشرافها يعطر الكون رايا نشرها العطير مع بقات بعبيق المسك زكية من طيبها أراج رضواني ينتشر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. عد الحصى والثرى والرمل يتبعها نجم السماء ونبات الأرض والمدر وعد وزن مثاقل الجبال كذا يليه قدر جميع الماء والمطر
وعد ما حوته الأشجار من ورقين، وكل حرف غدا يتلى ويستتر، والوحش والطير والأسماك مع نعمي، يليهم الجن والأملاك والبشر، والذر والنمل مع جمع الحبوب كذا، والشعر والصف والأرياش والوبر، وما أحاط به العلم المحيط، وما جرى به القلم المأمور والقدر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله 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 في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متمم، قلبي يحن إلى محمد، ما زال في وله متيم، ما لي حبيب سوى محمد، خير الرسول نبي المكرم، شوق المحب إلى محمد، أفناه ثم به تهيم. الله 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 في حشر شفيعنا محمد، منجي الخلائق من جهنم، ميلاد سيدنا محمد، أم القرابى لد معزم، أحياد جزمانا محمد، مولاه صلى ما هو كلم، أعدك أحمد يا محمد، يا سيد الرسل المقدم، اشفع إلى الله يا محمد، يوم القيامة كي أنعم، أرجو شفاعة. الله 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 الله. جد بلطفك يا إلهي، من له زاد قليل، مفلس بالصدق يأتي عند بابك يا جليل، ذنبه ذنب عظيم، فاغفري ذنب العظيم، إنه شخص غريب
مذنب عبد ذليل منه عصيان ونسيان وسهو بعد سهو منك إحسان وفضل بعد إعطاء جزيل قال يا رب ذنوبي مثل رمل لا يعاد فاعف عني كل ذنب واصفحي صحف الجميل كيف حالي يا إلهي ليس لي خير العمل سوء أعمالي كثير واقض عني حاجتي إن لي قلبا سقيما أنت من يشفي العليل قل لي ناري يا أبرودي يا ربي في حقك ما قلت قل يا نار كوني أنت في حق خليلي أنت شافي أنت كافي في مهمات الأمور أنت ربي أنت حاسبي أنت لي نعم الوكيل ربي هب لي كنز فضل أنت وهاب كريم أعطني ما في ضميري دلني خير الدليل هب لنا ملكا كبيرا نجنا مما نخاف ربنا إذ أنت قاضي والمنادي جبرائيل أين موسى أين عيسى أين يحيى أين نوح أنت يا صديق عاصي تب إلى المولى الجليل أين موسى أين عيسى أين يحيى أين نوح أنت يا صديق عاصي تب إلى المولى الجليل جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق يأتي عند بابك يا جليل Munutlar alır ot lila Hilgun sadak kadila
قل الله سديتي لا حين قيرك تتوني لا كي يلدقو هرط وجون عمل بتصدها بلا وتصد ولاغة جلا الله رازي هاويلا رسول زول خانيلا خيراتي دوي بركيلا خليل الله مونيلا مرحبا يا أحيلا مولاي صلي بجون روخ الزهير هابيلا خلقي نودي أحراو أحمد إلى نتصل ديلا أمة طول خلطولي شفع وقين بيتنا شهر ربيع حراو حبيبي لا نرخسيلا حرام الداوي جراو عز العرب نتلا عبد الله إن صلوات أورقوك إن تيلا أم القرى يلدسان عقب لا نهر ديلا قريش تخمثول حشير لا نبت زيلا هشيم القبيلة محمود لا نقتلا ملة إبراهيمية طاهر وقيل نقيلا طوق أنبياء زول ختم لا نابلا خيرة بيرك لوليو كريم لا نخوتلا تكتب عمر شوليو مبشرين ركتلا رحمة الله مونيلا اعتقد قون روكينا آدم الناس لو يثو إنساني لا نريكينا الله صد محبوبات حل دويه هابيلا حاجة ثواتولي تهيلا نروخيلا تابعت قرآن ثوب سفيننا خريثينا روخ صلاة بيتيلا صحبة برتين هابيلا سيرات أثول طلودسان نرقن تدا خراخيني خادو سلام قيت ليلا رتلي زهير هابيلا رتلا رقون رخيني أنش بوغين بيتينا مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبديا صلاة سلامك الله خلقة خيريا ترحب بأحمدنا روخ للمجلس إسلامة الجماعات ورق جديد لشراب شهر ربيع باج ندال شمائل الصلوت أنت لك أبيلي أحمد قن عدن يلدا عود شيزي بطلارات عشق يودة الأحي حبيب السيارة حوزة الثنه قلب قوق قندن ديتيزي قدرها بالعذر عزيز ورسول صول
عرست ميدان الدا همتي برتين تيزي برتين بهرت لي داثون هو إن بصالت بيدي هسو شفاعة تغدي آنش موقل إخوانك أدا بلدا أحباي حيل ربها ريتامي هلقتي شرب قويا مرافقة هيني مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما بأبانية بصلاة سلامك الله خلق خلق خيريا ودور حبيب أحمد دام زودي ببوق بتصاريكون صبرش تايقي يا الله صبرتينا وطاهدي طلقوا حوائي جزدي دوني يلا تصور بوصو صوكوت أمال دابوغي طلقوا رسعن عمراب صلاتك يا ربي رثات شعبيريكون شعب زدا كل باريكون كينا بقوسا سوريكون سلامك يا رحمن روحكم بوق بغتريكون وطودات مخريكون أدبي جارب فقريكون رشتاقيت أدي رحمن معرض صور بعيريكون عروض صور بخريكون خريدك بالريكون رشتاقيت أدي بركات إخواتين دل صدلعان صوريك دل عز دلعان عدد حصر ثمرين حصل ثقي درجة برجنون بحجريكون حنجيدا كل بغريكون كل بزدا حوليريكون حولي يلدار سريكون راتلدا بجنشينا برجنون بروحريكون راسلكون أهلو يلدا الله خيكي در سلام أنا تلقى زبال طورا ملائك زبيريكون ملائك زب زهبوني دائما بتسبح ريكون تسبيح ذو خيريا سبحان الله غيريكون رسولكم أهل يلدا الله خيكي در سلام الجنريكون تسرريكون سرعادين تعمريكون طوبى أبو ربغوتو طلقوا عرق الكريكون رخد الجاد العرريكون عروقة ربيريكون رسولكم أهل يلدا الله خيكي در سلام حور العين الدندقان براق الغركرتشون غزرار السنة بازول سرد الجن قويل ريكون قويل سرد زدجانير سعت المين تلريكون رسول أهل يلدا الله خيكي در سلام خلق الدين مخرال در إن چيزا بيريكون ازداد أدقيها بورام ألقو در كلام ريكون كينا بقودان دي قرام قرآن كل حرف ريكون رسولكم أهل يلدا الله خيكي در سلام
حرف الدا حرك ريكون حرك المعنى ريكون معنى قرب تكريكون تيخل دراعي ريكون تاخل دندي هارورال العلماء الريكون رسولكن أهل يلدا الله خيقي در سلام علماء أزا حرام الله در قصر ريكون قلدي سرح إنعان إذ تسرب حوكل ريكون حد ثورب بغدة ريكون بقارب قالي ريكون رسولكن أهل يلدا الله خيقي در سلام دوز قارلت أخلت صالون تقتار وعالم ريكون عليم ستوي تراو طلقو جاهل وريكون هلكينا زيكو خرال در درجة بريكون رسولكن أهل يلدا الله خيقي در سلام آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبلها بإرهان عنك يا مؤمن زبي نجعد زي هريدين حبيب الله خويا خبر بيتسونك الحزين حبيب خرب قيادة قبشتون كيلارو زوبالازو أهلويا چهرت الريت أراب ربيع الأول لوت قدسبسر أربعة بيت انتهزرك حبيب الله ويغانا كينام نيجي روح حالدا إرغاتو جيب خوادو ليب مختل تاق أو خليلتار عقل في جندال هيدال جنديرت أولغورو تشابي أسقر أحنك ألهانا عائشة لقوغو جيو تيلان هارانا عائشة لقوغو حبيب صدقنا بطرول انتي هلاكلون زيغار دي زريك أنا يا ربي خليل انتي زحمت بكم بوغيلا داها بها هبيان الله استهردنا أسياب خميس قويات بطرول انتي دهلي دال قتلك إلان أبي زي مسجد الدويت لنا مدينة رسول بلال أحنويت أنا مهاجر الأنصار المسجد الدراج أيان كينام نيجي جماعة مسجد الدبوس سندال حلا عنصا أنتون محبر الدواخنا إن سورو سوري خونتون جندا خدور راج أرال مهاجر ريخي دال ركت أرين ثون عودنا عقلت يا الحبيج أبجندي يا حبورال أنصار يا ريخي دال غيرون معباج أنا أصحاب زبازون نورات مسجد قنقم بيخي دال چانگی ازو مراد al جندرک aldishona جنده اجال شرف للهزي هبونك الهزي قتلك إلان أبيزي حبيب سوحال عجو معيل بيرال جراتسون شرخوية صبرو جيتلون داهب وعزاقي هبون رقو إنزي بوتلنا فريزة يلت أريدون تأدي سنة الهارون الله استصحين قروك أيلانك ألهانا جدير كرامات بوغيل كشف دول أهلو يلدا حبيب غارغادولاغو هسو مراد بيتشانا كينا ونيجي تشيا سو چرخدا سيريبانا حبيب سو كلامات هنا راك التورانا مسجد لو چربيدا مع الإخراق خنا زوبال از درا عليل هرت الهارون عود الله سو اجال شون مو خزيني بهلين جانو حبيب هيج اوغوچ اوبوغو محراب بيكون كينا ونيجي تشيا سو عقل بات اثن خنا حبيب اون تونوغي وتلي جبرائيل استال هيدال ملائكة الجن صدق حبيب استاد أتشونا
حبيبس دنيا طلب جبرائيل استالهيدل حبيبس تقال جبان عدو معه هبنا واخر يودير هدول تودس دنيا تهانني ونهج اب دنيا دا دون واج إنارين أبون تنجي جبرائيل استا حبيب قارد ويخيدل حبيبس سراك چون كلام هبونك أتهانا وادير هدول محمد الله سلقي حبيب دنيا طلب بوغيلان راك قاريتون وكونجي دوي قاجان حضورتون فردوس الجان بوغين مرتين هارون عشيقتون حروعين زابروغين مقام المحمودات بيت إرهانجي منوغين كينام نيجي خلقتلو أماناتكي دودين تقصي محشرال دي أحلوغي منوغين الجانال دي جانوغي تقصي منتلوهنين دودا السخيري يبجو خليق أسيجي هجين شيب كمونين أبن من هب قريل تدوغيو وادير هدو جبرائيل الله سلمون أمين ديه بو جبجو بيت سيدون قريل تنغو هجو ديه رو خل بيت سنو وندير هدو واتهاني أمة الخيريب خبر بيتي أبونا هب ساعة جبرائيل زودو خيخلي هبونا عمر ميخ قبات هوغو وخون خينتون واجانا من ويجراو الله هستو دا سلام بيتانا أمة الروخل الخبر بوسون ويت أنا منها براستا صدونت أسطلو هنيتلو تشوتلكلي هبراس أنسقتلكلي بوجيتلو حراسة تلو قويات لوي بطلب حبيزي دوخكو اختيار جيتلون مونغو ويتشان تولتلو دورك ألدا جوهج ال كوديال نعمة هلتلون من رازي هاويلي لان قد إجندير بوجيتلو قاريتلون وكونجي ينتقو أمانات هبون كوديا تحيات قويت أني لان واجأنا هب أمة الروخيل حبيب استجيبتون قلت لك إلانجي أبون جبرائيل ورجون أنا تنجي إسرائيل استبيشاس أمرو هبونا جندير قو حبيب سو روح جندير خبوس هيان خالق اسمات لدقي هبيج أغوريس هيج ايو روح بوسولو إسرائيل سلام نوره تاجانا عمر حبيب جي انتونيش قريد قرو جيلان دوي حاجة تبشي بيلان فاطمة رهدي أنا فاطمة تكون إسرائيل غرغدو لو راعي دال هبورو قويت شايان حبيبس إذن تلونا ثلود بي قرر الهارو ليو ثمال بيست الهارو ليو جووغو ناخونا ريو هبولو جين أبونا عدو بيت أرقيب قولون تاقو أدب جيت أنون شب حال دوريلان أبون إسرائيل عدو تشانا دور إذنو باتاناني روح بوس هيزي بوغيلان ثيدا قول حلاريس بيتون إذنو هارانا ثيدا قد أدبوك خرف خليل مختل هيك خزي تأقرزي وجين أبون حبيبس إذنو تلونا كين نيجي خليل كرعتي زحمة ليدا البوك أنيب دهبيها هبيان كيرت إيشان هبونا جندي خيرية زهرت قالت قان پشمان ثنا قدر على رازيلتون صبر هبي أبنا إبل جدير هيج أتلو مونجي خلي وقتلو صبر طاعم بوجيلان زهرت بك عودنا خليل مختلق جاني حبيب بوجن ميخالدا قلب غارو لبوجن عند أمون عنك كيدال ضعيف أمة تلخل بها هبي أبون خليق السحل حدو قارقدو لو راعنا الله تنقي بجو خدو عود لبجيتون الله استعشقتون روح حرشان دي برجنا حبيب خول ميخت ساسكوروك أرغ شينال شبقو عقل جيت أعن ميختون عدو ريكانا أسكوك إنج أو عمر قو عدال ثنا والله حبيب خج إلان هاي الهرونك أثنا حبيب خانين أبو لو جنسا توليشين أبون خالشان كدو ببسون عدال تودك أثنا الله الصبر طلو كاملو أبو بكر حبيب خروت لقيت لان الصبر يلدعودنا عيقون طلعيدان دلتون دون الصورة كوتسالدا مدينة الروس وتلماعل هرت الباقخنا اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا يا ذو الملك مكتب حكم لها بنيجر دود محبة مقبولية بإيمان راقال دقيتون تريد يا حكيم حق بن خلا حقيقي بخيال مون ثارز دغوت تنيجر قد صارل صبعات إدخان مخلوقات ريتلون خزائن زي خسران هيج بيتشد ريت شاي رحمة رسول صوت أريق طه يسنوخ برتنها بكريم كوما لزدثون كرامات طوقل أولياء أزول إرشادات قوات سيكين هابي سربرتين وسيد نيجر أوراق الله مون ويكيزي ما طولن هبه السوسونة كورا سادات هزدثون سعادات نسيبة قومات تتلتشي روحاني يو إنسول أوراد هزدثون الله شيزي هاري ولاية تضيه السلطة بتونون وادي زمتون كولا طوري زاري مريد زبازو مقام لتقهرون أحمد الواريس الله دوستوني أمراز أزد سادر حبيب وخارو خليفة يسي خلطة بعمرتلي نيت أوريد إيدي رحمن دو يبوغو تحية إكرام كيداغو حمد جنرت شكرو جنسانا سيد العالمين رسول ويتون تقهرون رجيخو أمة تزدسا أنبياء زوخان طوغو يا مختار نيجر أوراق استبيت انطلب صلاة قن سلام سيغة شيزابي نيجر رقتان آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبوها يا الله هابو رب دعام
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله أطهر، على رسول الله وآله أطهر. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله أطهر، على رسول الله وآله أطهر. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله أطهر، على رسول الله وآله الأطهر. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهر، على رسول الله وآله الأطهر. اللهم صل وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهر، على رسول الله وآله وبارك.
الحمد يا الله إسلام الدارتي دال أستغفر الله نيجير طلقمونا هزداسا صلاة دودي أوراق إيمان الدي أحراو أمانة دودي حبيب دور أمة ثنروق ثول هلدا خدبها بزينه تين بقوتك أثاي كودي يلا نعمة زول خبر جنت بيتوني خلها بيا عدم لنوجد قراعيزي نزمو يلدا أحولي حق بسلسلة يثول حراء ثل نقدان تلرأ ورقسي آمين الله جبريل توجه بنيلا توجه ثل معنا جاقو يبرك الدسان راك الدي جذبت ريخون ظلمات لنا خيروسي رسول الله سور الدي صدق قنت صدق شويدا صدقوا يا علامات هيني بقي زاهر ثيدال هبر خسار بتواجه تلقين هابون ذكروقون هابوني لا تهاياس صديق صلراك لدي صاحب الفيوزات رئيس الملاميات وهو خير البشر بعد كل الأنبياء أبو بكر أصحاب سطوت سبت لجت أمورا بيشن خيري بطريق نقشو بندي ببوغو دون الله سديش زي بيشن بيها يا بطريق تاها يسلي من تليان علي تهراني لا بساعات الجبرائيل وحي بوسن شاني لا فعلم أنه أبون آية طالاني لا آمين الله قنط آهات تادير ساني لا مرابع الدا قعود كي يسقوها بني لا إله إلا الله راك الدي تلقينها بون علي دي من ثيلان كاثيقها بوني لا هبهاري يلا داري قون راك الدي تلقينها بون رسول سنفيو إسبات علي دي من ثاني لا دندار الحكمة لان علي بابه يلان هبت صرجين دي أحرام بحروه ووقاني لا هبت طريقة ستلقيت وك بخيراتي بوقيت تاكز بيتن هابوليب مشهور بخبر بوغو شازيلي بأبو راب نسبتي أو دي بوغو أسد الله عليتا تلجت أمن بيبي كارال طول لقو طريقة لها فروع الروغو هبكي يبقو طريقات أصل طرائق بوغو رحمن صلعونوغي هلقون تصدق بوغي لان برتسينا بربوغو جامع الرسول الله أصحاب زدا غرتان أبو بكر قن علي باتي ستتوك أبكي يبقو طريقة ثول توكر بفيزة العور على مثل شاخنا مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما بأبدية بصلاة سلامة الله خلقت له خيرية دور حبيب أحمد دام
الحمد لله رتبت إرهناسي طوغو مخلوقات رزقي بتشاليو زرب زحل طرب الله حل قرب حكم قدر هبون عالم كيقوليو تنكي صلاة سلام أورقاستي دين الإسلام أثو سيد ثنوغيو إنسان ثنرات الداوي جي قروني جيد الحكمة زو حسام ثلاريو حبيب دور أمة دون وجراسي فيدت عمر بوغو عمرو بوغو عادل وخنسنا تسويت ياثول أرغتكم بوغو دون حقن وغو دين ثوق أرهج بكارشان بچورخو چنگي عذر بوغو بيچست خالق بيتون حلق أولاري لخطرات هزو خيوال عمر بوغو كارند جاني كنيجي بيت إرهان غفر وقيتلول غفرانا دسكو قطن كولارو قادر سو حبيب مونجي وقيتلول دور شفاعة ضي أنشابولا الله رازي خيجي من وطي خيدا وطلرا قنرقين حقبك خيدا حبيبي لن أحون أحمد صلدون صبعت إيدا الله قرحي هريلا دون القاثل بثون رغبيك نيجي قطبو يا صلهر مال هيث نربوغو هوا يالدت صبيت سيكون كنيجي سربتين وطهات أكتانا قانغي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائم بأبديا صلاة سلام خي الله حلقات خلق خيريا دور حبيب أحمدنا خيريو مخترسو خلثلو انتي ايدل عائشة الرقوري أصحاب زبي أحنا أصحاب زبي أقبلهون بدي سماعو تشخون خوشكل دي شانين أبون إكرام هبون قتلنا بيشاست السحين قيان وسية الهرونا ورد أعد هبيان أمرنا يهبونا هنجدون وات أتلزي بيت إرهانستي إني الجنة دي قوقيني خوش بوغين أبونا زهراء يا شروات سعال علي تسدونجي تشوري فضل أسامة تسا خلمت إيانجي أبونا چورو خدو مسروباي دير چرا فردا وطلول يثلوني يمانيا خلعت بيان أبونا بيشون سبدي دا كاك جوغو خليق أسبالا تنجي مالا إكزابي بويل هاروناچ إنا
ملايك زبازدات سري جبرائيل قون ميكائيل إسرافيل عزرائيلاس بالي بيلان أبونا تنجي قوقابي هارون ديدت أديكي ثلوهون نجد سوغو بايلان وسيتكي هابونا أوارقوات أتهلت أتهن جديدة الحيدال راك بيكون هرطل هارون أصحاب زبي عودنا خلق حق الدتون ويت أرو تأهمون وات أتلدال بيت أراب نخمال ثليو شو هنجيان أحد أنا ديرت سراب بوجالت أحون الله هستي أونيثلو ديت سنجد أريد إزي كيغو معوياتنا كالحالي وعزا قرآن كالحالي وعزا خويل هيك كياب غوغي وعزا هلي نجوي أبونا شبنيجي إشكال كاني قرآن الدي بلاهي راك أدريد سلحانني خدرخ سيان أبونا أنت إلا ميتلقو قويال عدمالت أدي خوادون انترخلو أوراق هب حلال دوك أنا سابرخلو أخيرا إتني قويال تلت تأدي أنتي جيتسيكون مشهور الخلو هنا هرات بيرتنا بلال روحالي الكاكي أحون رسول الله ساكالت أتشون سلام تلون غرغدنا هاي بيتشاسو أوراق الله هسولو تلوليو كاكي العشو بوغيلان أدبالك ألحنا حبيب الصبير زنور زهراء الله ألحنا أنتي تسيك أندير إمين مشهول وجين أبونا زهراء إتسا أبورا بلالي دا بيتشنجو نقي قويتلون بلال مجديد هل دويتلنا روح البانتون خدوسان كي أبيزيجي بلال سبسف سورة هل سلام كون غرغدنا سلام راهون رسول الله بلال جانيو أحنا أبو بكر كاكبزي إمام هوي أبونا شقادون مشهول وجين أنتي جيت سيكون وجين شرخاتلو حالثيك هيجين هيدين منثلون ويت أنا تنجي بلال وقخنا حبيب استا اسكوسا بيرال داك خيرال جيج أنج أحل هرطلاقي هارون هيدي دي الشرب بالا هوايدي ريك القريفي هنجي مغبي كاليلان مجديد هالدي ثلوهنا أحمد يتسا أبو خو إمام خي هبي أبون أبو بكر دي خون بلال يتسا أبونا جنديرغو محبر ثلو أورا قويخيج ثلو هرات هبون حقلؤون أبو بكر كان مجديد هالدا بوك أراب إسلامت له جماعات أبو بكر قن صدق هريبة العدنا عدم ظلم عيل مختار استراحين دال هبزي قرشي بلان زهراء دهي قنا منكك فايزي هيج أغو مجديد هالدا عدو ليب جماعات بوغين أبون زهراء تثبتنا تنجي رسول الله هاس عليقين فزلو أحون كي يستيقوت أديج أن مجديد هالدي وقنا هزي إمام خي هابون روحالي الككبان خدوب همير خلق دي بسون خطاب هابون قالنا هاي خيرية بجماعات شقدون أوني وجين أمنا هبدير أخيرة تلوت أتسبسم قبوجين شقدي تسدونيال تولي بوجين أمنا بيشاست ستأقحن قون حلون أحد هبيان تأيال دست أونيان تأقوى سياد هابونا ثيك أبو عزاقي هابون هدين جماعات كيتون أنتو تسحل هبيدا الحبيب رقوي لنا تنجي رحمن الله هاس عزرائيل ملايكة ستي دين حبيب أحمدي قي أين أمرو هبونا عربية السلعة بيرتين بسورة هالدا أدفال دا عزرائيل أحمدي القلت إتشاناس إذن تلونت أديجي أون روح بسون إذن تلوني أدي أون قرحل هبون روح بسي تليج أناني إنش أغو نقص سيان أبونا بيشاسو الصلاة الخيو رسالة المعدان دونجاني ويتلوهيني إذن بوغيش أبونا رسول الله شرخال دي مشهور الثن وقلان عزرائيل جواب فاطمة تتسطلنا كي تقول حبت السلام تقول ملاك موت كالحنا قالت أوغيو شو أبون أورا قسيقنا ويدي الخيرية وإيمين تو عربية وغو جيو جاني ويبوتلون كي تقول حبت أحد حبيب زحمة وقلان كي عندون أحد أنيجي نقخوغو ويخلونارو تصديقكي والله هودي دا بالاهيدال بعدي ستلر بوسهنا شرخاتلو طنبوك كنا لوغبيجي سرودنا هيدي راك أتلو حسرات حسن حسين الإبيل هول هيج إشدو دايان رسول الله كالهنا خب العدس زروليو رقصات شنتي زروليل نيت أقنص تادوس نقينا تنجي رسول الله سعيد إسرائيل استي دير وطلو جبرائيل كيو تورا ونهيقنا
أملاك هزول بويتسا جندازي قرباليو زبال هزتاني لان إسرائيل أسأمنا هب ساعة الجبرائيل حبيب السوق وجهون أحمد البيت إرادة أسقو عدوك أنا زمان حقر ثنبوغين تجئش دوديلان جبرائيل استبالهون رسول الله كالهنا زبال زول أملاك الزيقارة هبولغو كاتون كانيلان جواب جبرائيل سابونا بيت إرهانس أسقودي بوغي بروخل شبيلان جبرالو الأمين استا أورغا سيقنا أنت لابغوغي خوبال ثلول كينال نوغي رهبي دور رحت أدي شلل دي الله هزجل رهانا زوبال زول مسودو سندو يريد أمبرتين دور روحات لقبالهون حدور روغين بيتانا زول تقول الملائك زبي بيرتينغو مقال هارون دوية إكرام هبيزي قاج أنتانين أبونا تنجي حبيب الله هاس الحمد لله أبون دير مراد هب غوريلان كي أبيزي هيقنا قيام أسب قيال دا محشر دي قد إدال دير أمات بك إنبكوت بيتهيلان أبونا جبرائيل أس أبونا رخر دوية أوراق حق تعالى الله هاس دوية قد إهابونا تسوي مونجي دور أمات الجان دي إنش أغو نقيد الأمات هزي الجان حرم هبونا تنجي حبيب الله هاس هنجي جو ثانيلان الحمد لله أبون بيتشسرت سابونا أمة تطلب بشرات جبرائيل سبيتين دال هنجي حقات ليلان روح بسيزي إذن طلنا خيري بروح بسيزي ملكو مطلوهين دال خلي طلت للشبيلان جبرائيل أبونا حبيب استرك قرحون جبرائيل مغرخنا هنجي دي قبله زي ريخونيشن أبونا خلي ترجيه قوله هدوم جوك أجو دور هرمدي بالله زحمة لين أبونا كران دي روح باخندال وريك حق لين أبون وسيت هبولا جو جندي إكرام قط أنا قال بغارو اللي بيخون قال دي عند أميدال أمة أخيرة كلام جيكنا عزيز السروح أناجو أمتي لان أحراو حبيب الصلوات حمر بيت إتقال الله اللهم صل وسلم وبارك عليه أستغفر الله رحمن تلقو مناهز دسا من رزي هيج إفشين فعل قولو يلدسا دو دسا راك غفلتو دسا راعي زي حرام دي حين أمون شي يلدسا دو دسا راك غفلتون بيتشرع الحكولة دسا دونكش لي هبولستا تأدري قون شي يلدسا أستغفر الله توبو تانا الله نجدسا تيان أمرو هبورال كينو جوجي كشلبي هريلا روح بيت إرهان تأسس لها النجدة دور شرع له حكمة بي حقيت له للعمل ونسوك إلتانيجي الحلال الجو خوادنين لهم بدل هري هارون شنو منهل هابورا بحمل بيكون عزبوك إلتانيجي عسيت هاني دودينيش قرح الله نجدة كاك أزعيف تلارو زكاة سحت أبيت إلا تأدرق الحقوق أزول حسابات صدها بلا حرامت لمغت إلا بطلق هنوس تلارو توبو يلدا دائم تون دودي روسينوك إنا هريسي ما تجيب قطهون جحت إبليس نخش الله جحت يهوى مرخون هاريلا دودي أمان هداية الله بحبون أحيستي أحلا حق دو رسول استي صلاة عمر بيت إلا سنة بكدو بسون كراعة برخلا كاملة بإيمان جلتون إسلام قدو حبيلا قدال مناهز دسا خوال قو حبيلا رو خليل فكرو هيج أغوش أفو قرق تلارو يا ربي نجر الله أحب قدود خون أحمد الأمة اللي أرغل بها هابيان بلهات أسرو سلط أدي رحمة الرجان أهل روح العلون قرحة الله نجدا هب أخير زمان اللو زعيف النجر روحال جوجاح اللو تسعد سات أوني دوت سبيت إرهان دورت صبات لو عد إلي عرقي هج إبو جتلو هل ما هج إبرو قتلو قريل لي تأسبو سي تلقو مؤمن زبازول ركت لي إيمان جتون الله منان أحول الحكال قد إزيتوغي أحمد قندان ديتلو اللي بدرجة بجريك لا إله إلا الله محمد
عبادة دين هبيجل جورجو خود ولبقو جاگوك أجي ثاني ثق بقو حقيلسه ثق أبجين دي مالزه بوسيزي ثي تليح بقول لا تجي بسر بنا نسلبي بلا هذا الصبر تلون نعمة هذا الشكر تلون شو مؤمن شي يسوع شرطوز الحلق هجي حق أبرق خبر هجي بتقول أبرق خلق هجي بات إني يا زهير أنت بيت أسا هجي إسلام تلو نخ كوزي كامل أبع توفيق هجي توبو يلدا روسينه عسينه بعلكانت هجي علم يلدا أجزت اللي بنا ثلو هجي طريقة أهل يخلي نتيجة حصول هجي حلال برزق تلقي رقل دا بركات تلقي بركات يجب معيشة هبيزيت أموجي هدايات تلون نخل بها يلون ثلوهجي فيك أبشين بهبيزي شولي يبسخت تلقي سماوية بأرضية بلا هزد ستونون بيت إرهان الله السون نزرة دخوت أجي أبدي يبرق أتلق أجازي عقل جيتلون عادت هزي هبولي لخلي ريخي نبيجي لخلي يلو كوتسكي ثان بيت إرهان جي تسوهون توجي دازي حلو لبحالي كتلي ثلوعجي حق معبود واتج الجاگو خرال عدمال جاگو ثونك الجيون إسلام الدراج أجي إسلام ثلو قيمة ثان قرآن ثلو أدب ثان أهل قبلة الدغور الاجتماع برسيل ثجي علم يثلو معنى ثان عمر يثلو فايدة ثان ثم المدرسة بزدي أمم متسريد أجي إمام زبازول بركات إقليم الدخوت أجي أقطبازول بالله شيوا تشيس شوجي دين ريخار القلمزي قدرة ثلو الله هاس قهر يثلو تصلبون عدل نظام هبيجي دين بوتلاشين هتسا تجد دخلهم خي الله نجية توبو رزقي لهون توحيد الدي غفوحة إدهبو ليل تأمي فقير النج دائم هري الله نج توبو يلدي جهلو يخلو بيتسلي تأثري خليب تأمي فقير النج توبو هبيزي هداية تلو نخ باتسد هبو ليب باتسد بقي توبو حاجة نجي جوجحت أثر الجيتار قنهرو ليب توبو يلدي نجي أربو السنة بي إسلام بوت لرزي نحمة القرب توبو يلدي علام كانت إزي حبي علم شو إيمان آدم العدين هبو رشين زول قبول جهبي قبول هبي يلدا رجل شروط ال شو إنسان استلزي جهري هرج مرج جيتون توبو هبيزي توفيق علي لزي نسيلتون هبي توحيد السبيشون إسلام جبيتشون إن كانت شو أهل نوخ ببتشه نوخ مقسكر زي شهر بيخزي شهادة لون نور شرخلون هبي شيخ نفاق الدسا ركعتوني زي رسول الله بركات قد إزي توجي قويلجي سرداجي جاگو هريزي روحانية بقوة وهب لون تلاقي قبل يلدي فعل خليف خلاريب خواص زول بركات عول عدي شاقي شفاعة هبيزي حبيبي شايدل محشر الدي هوغون هالمخلي كاقي هب دنيا القو شرب أخيرتكي كون الجنة دروسين نتلر باتاقي عدلو ديوانا ثلو دروسه الله رحم جمول دال قرحاني جدا رحم إذا وعفوه كريم عفو هبون شورين منصوك إنه نوحي هبوليل هبي كلمة سلبيت هبوليل قلب سالقين خزرجال واتسال هرورال صلي زاري الله أحمد الأمات حبيب صبرو يلدا تسون روحدين تسوني مؤمن زبيب هتنا يلدا السا موسى القلم يلدا السا سيبت أتلي حدين سبب ريق زبي نيش فقير زي نوح أوارق السوق ندوت ساقو صابت لك إبراهيم قومت لو كشاز دا نيش كوچينا ريب نفروز البويل دا تأكارت هورال تلقو يزو خليق خلدو دي بوغو بالله العمير العسيان بالهرام عصر يخلطروغين رحمة صبح بي رحمن جي رحيم جي دورغو تصارتي دال رتسنا بنيجير دنيالجين أخرى دينو إسلام دي عالم أحزي أبو قاسم ويت إلى طفل خبير تجعل الفتنة بفنها رزي روحو له ويتشانتي خليقو جبار الله استامي أحمد الأمات إسلامي يا منختا قال بالخزي قامش الهني رقرب حكمه رحمن نسل محبوب أهل شفاعات طلب حبورة زي كامو توجيجي كامل بوت لي الهوت لرزدا هرقرش إزاريجي حرسة الله اللهم آمين
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيريال دين الواتسل، خيريال دين الواتسل. الله سنتر كنا زوجو أبورا بزيارة قبول جهبيجي أزر درجة الجباخ نبيجي. خيريال دين الواتسل، دين الواتسل ودي هاري بوجو سنان أدبل دا راج نجراج أين صلوات كبيت إين هاني جانير تلوها الحدانجو هاري بوجو كنا زوجو خاسكو أور نتلر داغستان إقليم كنا جو عربها تشالي قراق قال ظلم ولا سجيتونين هدينجو نتلر داغستان تعليم زبيجي تسيقين هدينجو أستاذ بس خليجي تلاقين خاسكو نتلر خدوبة ونبعلجين الكنا وجي الله السطحين قرال محمد أورج صلى الله عليه وسلم وما تكلف هيداك لراق خيجين أمن هدينا دعاها بي أورج السراس هذا أسكوش أنا مخ صلى الله عليه وسلم هدينجو خيريال دين الواتسل دين الواتسل أدابل دستبوك إن تليفونو جراق خيج أجون صورته جراق خيج أجون فيديو جباق خيج أجون إني هن نجات الصورة هزقراق خل ما خلوش تليفون زخ كير الله هن نجوركو بيرز دبيخ كرام خليك بوك أنا عمير كريش شو زيج شو هاري بوكو هب تليفونو جناق خارون نجوركو بيرز سبلاهين هل أسهر الرجو خيريال دين الواتسل دين الواتسل نتلقي أمانة هارونو جلجال نتلتسجي أدابا سموك إن تكورل جوايج أجون بيرت هنان أدابا دا أسكوسن أنني هنشي دين الواتسل دين الواتسل هبوجو خنتلقي أورا جواج أنا بعد الطبيعة شق خيريال دين الواتسل دين الواتسل شنوك أرانني نجود سراقون تليفون أجون أخولا روك الفلغون نجود سأداب هابون بيرت هنا غستيس صلوات كبيت أجون هدينا روك إن أنوج هلدينا جو أهل أسهر ذا أسكوسجي أورا جست صلى الله عليه وسلم أسكوس إنارو قاعدينان تنجي هدينجو خيريال دين الواتسل دين الواتسل هني نجود بيخلا فاطمة رضي الله عنها الهبو أورا جست صلى الله عليه وسلم ياس رقد إناقون عمرست هلدي غوالا بوجو هب غواز بهولا دين الواتسل دين الواتسل أدابا سمكون رهب هاري بوجو غواج أقوم بيرتنان أين أبو تنجي عمر خيريال شحات سكورا الغرب جو نتلت غوايسليك بكون رو نتلر إن شاء الله هزو بركة نتلر الشيء هزو قبالها راجي هنشي دين الواتسل دين الواتسل نتلقي هنشي أورا جواج أنوجين أبو راسا نتلر قرش ولار يخلو تلوز راسا نتلر غويخ كلين أبون نتكينا جوري كيرول أن وسقر الله زين أبون هنشي نتكينا جروجو الحمد لله أورك صلى الله عليه وسلم ودخل الشعي نتلر هتلو أورك صلى الله عليه وسلم ودخل الشهيج أخا هدينجو أورج السو أسهر الزراج على شعي جاكو أورج ويخي زواج على عدينو كنيكيل تيجي دعاء كاميزة توجي الله خيريال دين الواتسل دين الواتسل هل أسهر الهني راج على عدينا بركة رحمتك تسيقجي واتسزو ياتسزو تتزو قرود لجي واتسلجي شلات هجي هدينجو تتزي تلك الدعاء هبوا خود أجي الله سبيشون قوة يرغ نتلي دعاتهم بتأيه بحد إذا بيزكوجي الله سيدنا خيريال دين الواتسل دين الواتسل علم زبط أبو بجو أورج السهيت إنا منيجي شستيت سبيك كروتشيلا هو قلت وبانجو أورج صلى الله عليه وسلم يكروتشي خيريال دين الواتسل خيريال دين الواتسل بتأرهن الله سال أسرع ريخي زرور عدنا نتلت بتأرهن الله زوجو ويخي زونجي نتلوخي زريجي هدينجو دين الواتسل دين الواتسل أورج السو أسرع ريخي عدنا أخيرا تلدا أورج السو خود سخلقو نتلت كينا زودانش أي هبرة لنجبات هجي الله سنيت سببتون أورك كده جوخ وجخود أجي صلى الله عليه وسلم الله أورك قريدة ولا قون تلت أديبج أنجي الله نتلر كنا قدينا الواتسل دينا الواتسل زوم ويلد سجيت أنجي عرب هتشالي خو جبراق قلقي قط أجي نتلر دقيستنا الدروجل أسترز بزو بركة كتسيك أجي جاكو أسترز بيجتسيك أجي هزدنا قريتليني نتلي كنا زوج توفيق أجي اللهم امين الله سبيت سر القلب عمل خاصيتها بزين نتلي كنا زوج توفيق أجي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهر على رسول الله وآله الأطهر اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهر على رسول الله وآله الأطهر اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهر على رسول الله وآله الأطهر اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهر على رسول الله وآله الأطهر اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهر على رسول الله وآله الأطهر دود صلاة بيت إلى بيت إرهان رازي تليزي توك أبا مورده جوغو من أهل وتيدال أمرود أبايزا بلا موت إعلتم روكيني من رخصن أصحابيلا الله وطلي تكيني الجنب سيزي علو عبادتها بلارو عبد وكن بطليلا سيد جندار زيو جوج حبي جوباتيات تاني كويش العمال عدل يتلو تلاحنقون حلطوا لو لغتون كلا عبادة الأحرار دروت لكارب مقام مستحقا وكينات لخالق سيها بيزي هل تورك المطلوب طه موجودا ديتي در إعانة الداثون الله صوزت بك إحسان كاملها بيزي كومك دودي هاريلا كريم الله بك زي مطوث منهاويلا هداية حصول زي سنة الدات أدجيلا ذاتون تواصل طالبها بون إسلام نيجي وإيمان ودير شراو سنة نقتراو سادها مادي قراو أنصار ذكر بقراو سلام دودي يا قاسم حراء نقدا بيتشس قرآن رشد أراو قريش التخومة سلام دودي يا آمين زودب متكي خلخراو چيم خلقر زهاروراو إنسان جن المقراو سلام دودي يا سيد دنيا لغو غنغراو طلقو مخلوق حيراناو حور العين الأرقراو سلام دودي يا ياسين أبو بكر صديق قول صورو يثلو نقدا بيتشس وخشي زاوراو سلام دودي يا طه مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على
حبيبك خير الخلق كلهم. الله صوت لورت ظاهر ثيزي سمنا عاقر ثيدل علامة لطاتنا علم بوغل كاشيشا كتاب ازدير كدل كينا زيقو حق ثانا حبيب هور بزمان حق بيتشا رسول دنيا للدي وجندل چيزي بقالت اعانا توقو انكار چعازي آخر زمان يتلو أورقها ويثيدل ثقار إزو الكرمو كدانيجي سخثيجو سعادة ناس بثارا إمام بوغيب أهلويات الله سير تهابون هونا أحمد قدو اسو أمة ثنوراتي قدي يبروخ البوغو روخ خالدا بيت يزيد تهيستي صلوات مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما بأبدية صلاة سلام الله خلق ثوريا در حبيب أحمدنا در حبيب أحمدنا يا نجر دين العين ضيع القرباني الله سهب خلقا ديت آملا أنها لقتي طلق دنيا لقن غراب دون نربك نجباني جاقو تارك إنا سير عدن كافور أزدا زبرات العشق كوز أجاجو جحل حقالام حق ضيع بجيع ربخيرات بوغو خالق صلزات الدي فرد برخ وكراو ما كايا ثل ترجمة توقدو تنجرخو بارك ربيع الأول أحمد هابور بشهرو بارك خيري يا بيتني أمة بخار بسردو صلاة دود أورق الله صلوات لوليو سابور سلين زثول بتاج مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائم بأبدية بصلاة سلامة الله خلقت الغو خيرية دور حبيب أحمد دام أجانت أسلوغو رسول الصنور تيدال صلوات بيت أنا عن عدئت لبجولارو عبادتها بوليسوت هوري عاد خدولب شيطان سحروغي صلوات تبحولا أحوجي بيت أنا عن طه وخي قروني عجب قنري أثول راعل إلا قلارو
آخر عام صالثول صادر بدا أسكو تيكون كارلونها لهت رخشي زارو ليلا رك غفول بعبادات عدد خنوني لا خيري يستي صلوات صندوق حلط ليلا حضور هج ذكريات أسرها بولاريلا أما صلاة بيت إيزي بات ألتيقو هجيلا هدي عجب خيريا خالق أسكي بيت عرب بيت إيزني تلتساقي أوارا قصدي الصلاة أبي زيقي بهايب بها جدير قوديب جدا بشا دولة دنيا تنقي شلارب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما وأبديا صلاة سلامة الله خلق الخلق خيريا ودر حبيب أحمد دام رحمنا سلط أرضت صرخ خارا وأورك أمة أحلق روح بسون أرو شفيع شفاعت هررزي وبلتي تاقو حبيب هداية فوت لرزي بيتلول ورسول الله رك ألداني فقبوغل قبح هارور وأسد قصر الإنكر شاعي كوباي غورار وغلبت غزوات زؤمن أمة تلو برزنور بركادو أوارك الله أسلو رب قوات بلال دا أريهوغو الله رسيه إنو هاون خادو بعبادت عدم أزدابت كويو علم كرامة ثو كين جاني ستورو جبرائيل أسرك أذى سر ثون مهر جارو مرحبا حبيب الله حلم برهار وإنسان ثم الحمد لله در أمة رتيدا برك ربيع الأول أحمد هابور بشهره برك خيري يبئتني أمة بخار بسرد قرآن أوضى رحمناس يا محمد أبيجو إسو قدر خياثت خلف كيل بلان خيري يا صلو أدبكي أمة طول فسلدال أدب الدابت إيزين طلقو يزهست الصلاة مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما بأبديا صلاة سلامة الله خلق خلق خيريا در حبيب أحمد ذا برتين أزل سخرا صبر بوق العاشقا وعقل بوق الحيرانا حلم بوق الأرخارا أهل الله ذو سلطان سادة زوج إمام أنبياء زوج خان خلقت رسول الله قوة بوق الحنقارا حل بوق العاجز ثارا وعلم بوق المقورا مكر بوق الزاهيرا ظالم زابي فرقارا فاقر زابي رخارا وخنزاب ظل نرسوني سراج المنير بوقي
مناهز دربي دنيا الأرض شوشرا وشفاعة زلعرا على مثل شرا علم كرامة الأمة ثريت لرا وأولياء زرقاس ناقص قطولاريم الله سهب الهوون هوا يرد ورجرا ومعراج دقي أحون أحمد لن ترترا حلق صالة بيت إزين تلقو يلدن دخيزين تاها يا صل روحاني أحيزين مجلس لدي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم دائما بأبدي صلاة سلام الله خلق خلق خير يا در حبيب أحمد دا سرد بوغو حضرتون حبيب نختار عزي
بسم الله الرحمن الرحيم. خالق أسخاص صورو حبيب السخراتي خلق البيتون قيمة رعالد بقونرو بحر محيط الدسان رعارت لان ثلارل رسول الله أسرار إنسان حيران هولا أول الدويجارو أخير الدواج أرو آدم ويجل الدقو أورك لنوك أرو ألست بربكم بتئرهنا سيقلب قويت أتسب جواب جنسا بلا ينتلرو جندي علوت أولبقو مخلوقات بجينسلو بيتسنت أخذ دا جانب بطلر استباتوليو أنتلوغو زوبالز دا خيرية بعرش كورسال دا أوجانز دا جانرغي جندير تسار كيبقو قارو كينول نيجي تسرسل رسولز درشت أرو أخذ دا جانب رخصون روخ الجندير بيتسارو دنيا لسل بوكنز دا بسور منب أهلويل أزان إقامة تسلوت اسمو جندير رخصوليو الله تعالى يسول أسماء از دا هرتلوسان لحب قويل دا أنتسكو تسار جندي عخال هبورو هل كينول قدان دقان مستحق الصارزو عدد أزار قويل دي جو قرسو باخنجو خالق أس جوي جارو سورات هل دا جبراعيل جندير بيرز دا ويخون خصائص سلط أكلارو تأدقك إيقو نخال خالق جن دا ويخارو خارل إبلغين إمين جاقو جندي هارورو هل خنجو يتيم لارو أمي والهنوك أرو الله هسقودو هاون علم والهنوك خارو مالك مقربون ياغي نبي دبيخيج مقام تقرب كامل هارو كينول نيجي أديان الجند نسخ الهرب خيسي جندي هج قرآن كدو بتلورو كتب لزو معنبي كينول جانر ثورب معجزة هزو أصلو هب خالق أستونرو قد عدين بيت أبسهرديت كينول جوجو بيخولو جندي تسحت صوتوني سام أنلين هو إن ثولو هو إن مسك السماح عيد الله السنباق خنو نقخبو جب جماعة سبع عدين بيخولو راعد جندير تلوهنج أو ريت إلالدات أوتشيج أو واقعون جو تلجانيجي عرض أنت أدي واقعونيو عدم از دكيداغو حاجات جندير بيخيجو جو ماتلت بيخاناني حق لنغو بيخيكوليو ويخون جندي برشارو راق ألدا أنت هيجو إنسان تأسى جاهلو أن علم وثن تلوهارو عدم از جندسا هرات ورخونك أسايزي هيدينغو جو نقخاتون تقديم حرام هبورو محتلم ثن تلوهنج أو حق أستيزي باينج أو هبك إيال دسا جو عمرو يلكوات صدو دنيال تونجو نقلون أمة بستل ثانيجي برزخي بجاغولي كيداغوت أسا إنجو أمة تسلو كينوغو كيشال سيك أو عمالو كاميج أغو جندقي ملايكاس راجعونيو راج أراو عمالازو سيك أزا سوخوليو سيئة راجعني هل چوريان هاروليو هيدينغو راو زايال دي زيارة تسلواج أراو چاغو جندق زيارة تابورو ثنوكونيو مغرب مشرق ألدسان أمة تسلو بطلرس صلاة سلام بيتاني هبوس سيني هبوليو يوم القيامة هلدا خلقت أدي بقخنلدي تقصبي إسرائيل سخيت أبجندي هبولو جوت أدي وقخنج أغو نقخيه وعلامسلو أنبياء الرسول هلقي سند خونرو سنجي عرس هلدا سيرات إن ميزان هلدا جندير شفاعة هلدي علامغو حاجات هلو أغجانا سلو كوابي كفيرال جند سراهولو جو جانو تلوهنج أغو تسويجيشي تلوهونرو
سردابوغو حضرتون حبيب نختار عزي زبروغو رهون هبوط آدي وخيني برق بوغو قاچانچون قطبو جداركيني جبريل وغو عقرده دليل ثوتا دخيني أملاك الروغو حيران حزب الله وجينتلو حور العين الروغو شو شفيع قدو هويزي هردر وخنا خيريا وأصل نور برك بركادو يا أورك الله صلح بثيب هداية الخلق لان خير يوم والشدال شكر بدء نسي طلب أمة تلول أعمه إن بنعمات هتصعد بدين إسلام سيغتني جيها بدال هاري لبشيب بالإرهاد شوقو يبعجات عبادتك كتوبيزي عمرو إركين بشي شيني تلدك وشوني نتشون حلقو حلي زيد حليمة الله سي حلو صلاة بيت إزولستي أريد أن هري لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق من دائما بأبدية صلاة سلامة الله حبيب راعي كامل وحبيب كلامه إين وحبيب كنا بقو عالم ثلث عقل طوقة ومصطفى طلقو مخلوق تلي دور شرع لشيها براو هداية الغفو منوت لي يثره ليو دود إنكارها براو كفر يلدا خطراو خيوان دوت كشترا سو إسلام قبولها بيجيو قرآنات الله آيات أحمد وكين بيتسونيو رتها بيزي حقيات محمد نتسرتراو رحمنا سموك ثل دودا جبر الشتيجيو شفاعة زلمان با منقور استخص ليجيو خليل الله منوكي دلائل زبيتسونيو
رنسونا تالاتونا راو تايا ترخوليو صلت فيتو بترهان مونغوريستيك أتاجيو ميراجات لولا أسرار مونغوريستي حق تيجيو حول القول مالك سبت دورغوري بتسارة حيجيو أنبياء زمرات دور نورات بيتين تراو ريتون تراو حديثات حفاظات الكامل تراو كاراندا هيلتونارا مقام الدير خراو قدسي الخبرات خلفاء أكثراو أغو مجتهد زبي عزتون بيتر تراو ونروخ الشراو شباب جو بزينته سبب ثون وتراو معجزات العمراو علامات الزهيراو زبرة نور الكغراو منقوري وراسو هجو سدرة الدشزيعان يقزة اللاقي وشون رحمن سهو بوثيقي هابيج ابدو يقروني جاقو خالقي ويكولي ومقام دو يقرب شجو شفاعات الريتلي زي قسمون قوري وتجو رسول زول ختم أخير الدا شانيجي أزال الدا زربي درنا وباث كراو مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما دي صلاة سلامة الله خلقات لغو خيرية دور حبيب أحمدنا الحمد لله رتبت إلها ناسي ألقى مخلوقات رزقي بيتشالي زر بس حط أرب الله حول قرب حكم قدر هبون على كيكولي تنجي صلاة سلام أوار قاستي دين الإسلام ثل سيد ثلوغي إنسان ثورة للدا بيجي قروني زندر حكمة ذو حساب ثلاري حبيب دور أمة دون وجراسي فدت عمر بوغو عمرو بوغو عادل لو خلصت سويت ياثول ورغلتكم بوغو دون حلق دين الثقر هجك أرشانا شرخو أراتي والعمر بوغو كاران دجاني كني جبت إرها غفور بوغيثول غفران الدسخو قطب كولارو قادر الصلح حبيب موغي وغيثول دور شفاعة دي أنيش هبولا الله رزي ثقيم وطلي ثيدا وطلر قراقين حق بقي ثيدا حبيبي لن أحون أحمد تصلدون صبعت إيدو الله قرحي هريلا دنيا القتل ثوبق بخنيقي قطب يا سهر ماله ثوث نور بوغو هوا يوضت صبيت سيكون خنيقي
صربتينا وطهال طوكتانا قناغي طلقو أنبياء آخرة ثانية خاصهونا حبيب رحمن أساسكم إذو درجة بيتكو قليثو فانا رسول صلى اسمه على الإيوك إلتاي إسو بيتكامو كتاب رشتيجو كامل زو زاهر هاويزي زبارت لطورون دقهونا أحمد أنبياء أزول أدن محمدا خيط أبقي هابون وشانت أسا أوزان جوجا حثو اختيار قيتلون أمت خاصته لبروخ بركانا كنوز زل أقفال صيغات كهابون سلامت هدول وخيزونا أمت خيري يسوخي والأقبالان هدول تبويات الغفور هانا هدول صورك الراحات خوكدا خلافة أطلنا إسلام تونيزي أمة قصينا دار صلح قيدال صدق عقل هون عطانا تاريخ المتعين لانتهى فشمن ثون مجتهد أطلنا دنيا القغارات بحكم قدر قطب يصونون قد إفزاه خزي زمان عديدا عبد الله إسوي أمينة تيتسا حكمة ذو بحر أحمد هونا هاشمي يطلب قريش يازي قد تربصنا شهر ربيعات شهاب زرائس كدو وجيشون شفاعة حقنا مهاجر زي هداية نسيب الأنصار يازي الله رسول صيغات كان إسلامي نقطة أريد أنشينات تهايا سنشقت القربان ثلثونا قطب يصنور الكوغار كعبا بكي قصل قوات علارو علم دو الحجار بحرام ثورات رتل دو خبولها هجرة من أرى مدينة زونو عكس ضحط أولى الحكم تعازو حالي باكم كلا بيتون بخار چراغ جانب كارا كارا قيمة وروزا قدر طاقتها جاني وقشا شولا مرق أودي عائشة تلرو شفاعت بطل بطلقوني هدي سقبا عقرداني سو أسير صلا زخان صلاة سلام دودي يا صفي الله صلاة بيت أرسي بركة حقاو سلام دودي يا نجي الله دين بطلار وساس الكالدار وقمون هزو هيرا غيراتشون عمرني كبوغي كلام هبيزي كينابو قسوات ركعتكي بسون رزقي كين رقلب قطب وتسيزي أهيان أحولب إرحوكي لثول بوحني كبوغي كاران دجانيب كني قيد الخوال طبوها بيزي ونردو تسقيقي وطلول الله مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما بأبدية صلاة سلامة الله خلقك خلق خيريا دور حبيب أحمد دام
راجعدينا ثوتا لدن دثن عذر تزين عرتزي عني ترقو حبيب رسن صلدزين حلقها بجماعات بتصد بنيات لدى بجنط أدي شرابين شافعها ورب صردو سماوية بأرزية طلب قوقي مخلوقات أهل مولدك بركون قدوها بولي بصردو دون العالم قن غراب هداية تطل نرقون هذه الأمم نتلي صيغتها ورب صردو أول الدوي جراو آخر الدوا قراو دين النسخ هاروليو رسول ويت عرب صردو إسلامي البيرقا مالك زباز الكيرا كعبة جن دنيا لطول بقناز داج عرب صردو جوحر الخن زبازول تاخل عودر رجارا رحمة تلطوبة صادل چاخر بصردو نسو سون زركارا فرصا زلط يلقيسون سراج المنير ثول ونغيت أثر بصردو بيت الله لدعادين آمينات الرقصيرون أملاك زلبو يتسار رب صردو أدعانا والله مكنوني بخزينة خارج الدب قرب بركة عمي رب صردو كافر زبيقا چلقي نيچن عذر قولون عاجزتي الدي كرب إرهاسة زل صردو إبليس مغيب چگیدن دهارون دنیا للدار عرب معي رقطور بصردو معرلقي مشوبتا طلقو جمادتا جوهاوي دل روخ الشون شكروها بور بصردو شيوا وبصر من شيات جندر حلال دارقون مرحبا لنا أحون حرمتها بول بصردو حبيب صل أمتون راتي دل روخ الشارات خالدا دندثون مجلس عطول بصردو مولد الخيرات كال المؤمن زباتا مولاي صلي بچون راك الله چوچول بصردو رسول صل سيارا صلاة سلام الصالون صيغة تنهل ريتيزي تاسا بشول بصردو بشنو قبت إرهانات خيرها رزوتان خير البرية هامون تقتيب سار بصردو صلاة جند بيتيان تدعان والله أمة الدمن تراو باشرها ورب صردو باشر زل إن سوتسار واسيت أجوها وراو وسائد أزل أصله آمنها ورب صردو هادينا وحبيب وقو فاوقو حصل أمة نتروقو رت الله سيبوقو آخر زمان أبوقو ضعيف نتقوروقو رحمن صديق بوقو شفاعة حاجة بوقو مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
خير الخلق كلهم دائم بأبدية صلاة سلام في الله خلق خلق خيرية در حبيب أحمدنا. دنيا أخرى يلدى خزينة تشيلتون خليقة سهورة وهدية الله هب عالم بخارة ورسول استسا رخل شولر وشي چرمي ليش دورك ربيع الأول جيها لباج أنين هده هدو درگار قبط رخل رخل تسار بقبچون گیاو وجا ارغم بیخی سنتاری چوگو سنه جو چراتون تق شراو شفیعها بلتوخ احوت لکوری الله رحمن اسکی هو بلها وراو هر صال مجلس رتاتوني زين علوي بصفلي بمخلوقات الدا تواتر برخار وخير خلق الله قبا خان عن بقت أدبال بعدين حسرة بي أنا عنت أتوني وقو دنيا لطل عقل زابزدا علوم أزل أصل رسول واتنا هسو قرشتر بقرآن كريم كلام الله بوك إن تصديقها بنا موسى توراة تلكن عيسى الإنجيل أحمد الخيرات بغشون بوك إنجو بغشون داند جار المعاني دلقي عزروت أعن هنجي عذر قولنا عالخو چانا جيدي سلام تورسته صلاة بيت أني دور قيمتي جخولي قدير ستسرى زوت عقلها وراو الصلو مولد أحيد وزحمة ثنين زبرات لاثو أهلو جديق عاشقاو عشو رحمن الدد سجد القراو مجيب مجاب أجير جبير أحوات منه دلواتني هبت صدق رسوب خلاف خرل موزل روح الروح زيب ركار إخوان الأحيع لله أحمدها مربقوك أدوها بزيب بچانت أحيز حسرات بمولين تنشي زلرك على شو چيزي بچينة تذكر زغو غالدو غفور تارارك على رجع زاريزي رجع ساكزي عن صلاة كبتون سيد المرسلين وخيزا وزين رخال القتل دلقم الهاريان هو سيطة كن دعاها بزين دعاء قبل زلق قبز دغون قدرات الله نجيت زري نفس الدا كتبر الأكابر زو بركة شيء دا محروم هاروغي مولاي صلي وسلم دائم حبيب أحيي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم
صل على سميه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. أورا الرسول صلى الله عليه وسلم خيرية طبيعة هذا البيان. مثل خيرية أورا صلى الله عليه وسلم وك أنا هرتلق خبلاجيسو خواشيكي بعرفيكي قحليكي بعرفيكي داندل شرطيرسو وتصورة متصعدين قوان غرب هميرسو هيبته إنسان. وخر مخال هسول صلى الله عليه وسلم همير بقعدين قوان غنباجونان. هسول نورانيا بهرما دبالي بعيد أسلو قارل جوهر عدوروك أنا. وهزول محكي مسكت محل دسا برتسينا بوك أنا. تسين بقخر مخال تسين أسلو أثار أورا قصو صلى الله عليه وسلم هرما دبيخوان. أورا قصو عليه الصلاة والسلام هرما دروك قال بروك إنجو. نودو عيبا بوك أنا. واتنصروغي تصداهل هيت أرال أما تصات جراج اللوك أنا. هسول صلى الله عليه وسلم بيرل جاحيل ويسبيرل لحج عيرل روك أنا. خاح برزدان دهش بعرسيب تلرگي رخون بوك أنا. برزول تلخل تصات غون كارل تقدسو ويخيرو چيستا سرمايش ريشن روگيلان كل العدو روك أنا. خيري صلى الله عليه وسلم تابي راك عن قاحل روك أنا. أورك صلى الله عليه وسلم قاشال ميخال قالدي سنقات إبه كنج أب نور باجوني بوگيلان كل أن. شيبا براعي بات أهبون عدم از دبيتشلو حالش أبو أنخيريس صلى الله عليه وسلم. جعيرب غون كارا برتسينا ميجاج بوك أنا هسول. عندوز دا غورت الشارب غون كارا براسكي بوك أنا أورا قصول صلى الله عليه وسلم بيت إيرالدا. ماكجيدا روغل جمانشلون
قوق عن قحب راس قروني خريستا صلى الله عليه وسلم باكمك إنجو راس ده الكور عربك أنا زمزم الدسان أورج صلى الله عليه وسلم بيت إرجي مجيجي زمان الدسان أورج صلى الله عليه وسلم بيت إرجي مجيجي خواء خريس حبيب صلى الله عليه وسلم شرخ الدسا كده ميسكال دسا هو إنا محبكنا أن أورج عليه الصلاة والسلام أرم نقطة هسو برتسنا محخط وأن نجاه أورج صلى الله عليه وسلم توني الهمير البطرو ده كربخني أصحاب زواج ده الهمير محل دسان بتأبك خزجي خواء علامة خريس صلى الله عليه وسلم راعت لهنا رؤان بيتلوكي كان باك الدعادين كان تبيخو أن هستا صلى الله عليه وسلم خريس صلى الله عليه وسلم أصحاب زواج ده أبو مجو كاكيت جندير موزادا نخروك أنيجي نجر ركوع أو السجدة بيجي جندري خليلا نتلر خريس صلى الله عليه وسلم رتلين خبوك أنا ويتلونا جو هستا خدو شيء عند الله رؤان بها هبون يجيك أحلقو هيو كيدا نيجي ويتلان خجو أبو هريرة تتسا أبو مجو أورا قصة صلى الله عليه وسلم خيخكو ويتلوني وشي ديدا كيدا نيجي ويخجو هيو صلى الله عليه وسلم أوني مخال رات جيبكو هستا دان دي باج أوني بوغن كولان نيجي هستا خدور غزي زحمات لان أما هسي صلى الله عليه وسلم عادت يبوك أنا هدينا بريتلين أورا قصة صلى الله عليه وسلم بيرتسينا وهرات لوك أنا هسو عليه الصلاة والسلام كأثاي كيدا قراه هرب رود سربوكونا أن كيدا نيجي حاجات هيج إبروغي بيتونا رؤان وأبو مباقخنج إبراعيجي هسو بكونا رؤان هيو عليه الصلاة والسلام تأق قلب هسيحة بوك أنا معنا بوغن راعبيجي عمير حلط إذا رؤان عمير السميخة وخا خين ثنوكونا أن خاجبوك أثاليو يجي أحتوليو كيدا قو يخول رؤان هيو كيناز دسا قو تسيقون هيمولا أن قناعت قروني تسيمبا خونا رؤان كيغو إيش هشلو مناخ كولب إيش بوغوني بهايبت أسبيشوان جندي يقولوا كيدا نيجي قصاص بسول روان أما الله سو أمر ترب حرام بإيش كيدا جو حكول روان بيشاسو أورك صلى الله عليه وسلم وك أنا عدم زبيشنجو بحرش يوجي ركعت إيدوجي ونيش وجيوجي هس عليه الصلاة والسلام كلور براعي كولان عقر في يسلوكون شيك أبو خيم بوك أنا هسو قارع الكونغورني كاشال روان وعمر السميخات وتسونشون أورغلت لوكونان شروكه يجي خج أراعي هس كيدا نيجي أبيجو أبو لزسجي كلورن وسونان نعنا تليل دسريك لدوك أنا عدم از دبيشنجو جور حلي وثنوك أنا لغزة در الهاري قبول هبول أن هز هبول بحوت إجي هبول أن وهز كانر بكينجي كانوا أن تين ويخرجو أورك صلى الله عليه وسلم عدم از ورك إتلي ورتول أن وهستي صلى الله عليه وسلم إيمان ثورة وشينوشي هسي على روح كذا حدوك أنا أورك صلى الله عليه وسلم قرآن أحن عدين صلى أن شباب آيات بتأجد صلى أن أي شباب آيات هذا هرتو تهش شاقل أن شباب سردويش بسهاد بيقولوا خيرية صلى الله عليه وسلم خاتيني بحادثو جهج أجو تطول أن وقوله جيكيا بقول أعوذ صلى أن تنجي كيرل بتقرل ده صحة أخذ الشيزان طلب وشير خلد رقل أن شاب سلطات ألاقو هدينجي هبول أن أورك صلى الله عليه وسلم سرديل باي بيخودك ليجول أن رادت لي يترويشلو كاكارازيت أدوا خنان ليجول مخال خلق أشلو خيرية صلى الله عليه وسلم قلبايل دجوسون كاركين الدور كرجيلون كارنا بخيبيل الدويجلان ويترويشلو كاكبازي عن منتجول لشان عيشة تسهيق كرمخال علامة خيرية صلى الله عليه وسلم أبونا دير بيرل تيجوا أما رك تيجوا بكون رويان توجه حديث هذا أبو لبوجو سرديت أديك وقخن عمير كاكوريش أورق صلى الله عليه وسلم غرت لحد الهرون ركنا أنيلان يا بيشاسو أورق أدي عنو الله استورت سرخن هرولوجي هريز روجلجي مناهوجي شورون ركأجو توت الشاهدين هبول بيان هيقدل خيرية صلى الله عليه وسلم جواب هبونا جيو شكر هبول الله خلنوك نكيلريشان عائشة تثبت هذا حديث هذا أبو لبوجو تبارا متسكي بالا النجتة رقوب تأجي باكم كن هبيجوجو شامستك إسلامي جوروني توك أو كناز جوجي رقوب هيجوجو ما ده هالقروج الأنصار يز أورج صلى الله عليه وسلم وراني يسوع يجي عيال رخ بيتهم باجونا أن وخريس عليه الصلاة والسلام هيبجين سجوا هيقولان نيجي يقولان أبو مدينة اللي جو شرود السناقي أورج صلى الله عليه وسلم حبوا قلت الله جو عرض إزحان يتكنجوا أبو هريرة تثبتهم بقول تصنو خجين دخيري أورج صلى الله عليه وسلم عدو تشون كقبل وطنيلن يا بيشسو أورج عدو تشون من أنتوني شوجو أمن دي تسهيل كده خريس أبونا يا أبو هريرة
دير وقيل وقنش ذي كل بحال هيج أبو خيريا صلى الله عليه وسلم جواب راعي عدو لوك أرو أبو هريرة دا أورق صلى الله عليه وسلم أبونا عدوجي دنيا ودرك أرزدا قيام سبقوا يسلو زحمة الحزي يجويان بيشونغ أورق صلى الله عليه وسلم بوك لبكين لمبوك أنا هان هيب دنيا وسلو كانيل خام بوكين أبو أنخرياس صلى الله عليه وسلم تيجي أورق صلى الله عليه وسلم خبق خطلان جندير واتس يونس أورق سكين بوكين هيب وباشمان أبرك هيش أكو هبولي أبو أنهس عليه الصلاة والسلام سبب خراب كاني دا كيدا نيجي علامة الخيرياس عيب أجو عدوج أبرال دا ورق جوجت أمون كانال أن هيو كيداغو كارانش كانال أن وكارانش قول أن جوجو تصحو كانازي بطلر أن كانان وخرمي خال كيرو راتسون رو أن كينا وكانت بركات بوجي بالشالار لين أبون كينش تلشيكول أن نقول خرمي خال أورق صلى الله عليه وسلم رقب باش تفسح وقيل جوروني شيب جوبك إنجو شيم هقول مخال حبت قول بات أبد أجو حك جبان صون هقول أن والشيب بنوخال بسم الله كي أبو أن تأت بارتوريت أنا جو بيشاسو أورق صلى الله عليه وسلم كارنا بركنا أن وتأسبك خلقو كيع برك خلصان باي بيكون بخلا أن أورق صلى الله عليه وسلم عمري سبرت القح بوك أنا روزمان قويتريت أني خاصة بارتال بوك أنا خيريسو هو عليه الصلاة والسلام كيدا جو عدو تشولا أن بختو إخر ريت أن يجي بخي دي بخي بخينبون هو كيدا جو عدو تشولارو أن بختو إخر ريت أن يجي بخي دي بخ بخينبون جي واج أرمخال أد رزيل يشلي مخسرو هبولا أن جيو بيشونغو خيريا وجلن شيو استراك على كل بحلال شيو شيء استباش شدب قاتلوا أن حلق أن عدم است مغري خلرو أن جين دير مغ ملاك سبزت هين أبولا أن سخوات ليسرقت أورق صلى الله عليه وسلم إنسان وخنرو خاصكو رمضان متصل كده بالشرب شينا بيطلع أنهس ثونو خال جين دي خجباج عرب قيل دا أنت أزار دينار عدو شربك على جبيت أنت العزبنا علامة الخيرية صلى الله عليه وسلم تينجي هاري زواج أرست أبونا جنتات أذهبون دوية قري على جبوس هين خدوب جنت سبت إلينا تصو دينار يجي تصو درهم كدوب تولارو أنهس صلى الله عليه وسلم السلام بحر شيء يسبيت سنجو أصحاب زواج أول بوجو غزوة تلدا بيشون بحر شيء وثون جديد سريك أنيوك أنين أورا صلى الله عليه وسلم أسكو تشمان استدان دواغزك أروتشي هدي عنجي تشمان استعجر دواغو لوك أنين هيلان أورا صلى الله عليه وسلم عادات بوك أنا جندير جبود سويجي يراغ شلقيت صاروا الطلب غزوة تلدا بوس في الخالشين أو تصار بوك أنا زلفقار قزيب أبو بوك أنا تسوقي خج وتسوقي دشلو تصار بوك أنا رسوب هسوج أرمط على تصربك أنا كتوم وراني على تصربك أنا قسوة عرسين على تصربك أنا دلدول وحميد تصربك أنا يعفور هسوج صلى الله عليه وسلم بيت شو لبشقي على تصربك أنا عيبات أورق صلى الله عليه وسلم خيتها رقلا أن وبرتها قجلا أن رتشابز كميك همون رقص الحلط أبيجي هروا أن عدم ظهور قبيش شنقو نشارو تشوك إن الخيرية صلى الله عليه وسلم تهني جتشي سهور ما دي والله نشولارو أن زودوي يلدس عدوي ركل دي عمير بالله نوكنا أن كي عن هت إن بوجونيجي سايغات قبول هبولا أن أما صدق أيش لوربجو جين ديجو حوت إزي هبولا رو أن تأدي عنو الله هس خلقو علامة لجو رحمة لنويت أرو صلى الله عليه وسلم قرآن أبيعت لهم بوك أرو خيرية وأورق صلى الله عليه وسلم برتين أبيعت هو قرآن جزاهير هريز إنسان استحلق لرو نتلر أورق صلى الله عليه وسلم كامل شيء خيرات شيء عتيد برشتال سويت إنه قطرة تيز بهلا هبقوق أبو بيان والحمد لله رب العالمين تيزين هذا
Astaghfirullah Rahman Tolgumuna hazdasa Mudrazi hiç evşinar Fi'lu qavlu yaldasa Duda sarak gafulun Katharab qalaldasa Bakharab hitaldasa Biharab kviraldasa Mudrazi yabgurildi Balahara birdasa Ra'izi haram aldi Aytamunce yaldasa Duda sarak gafulun Bichara hukladasa Dunkışliha bulista Tadriqanche yaldasa Amin Allah ya Allah Amin Allah ya Allah Amin Allah ya Allah Qabul Habib irham Amin تذكر جيران بذي سلام ما زجت دم عن جرام مقلة بدم أم هبت ريح من تلقاء كاظمة أو مضى البرق في الظلماء من إظام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فما لعينيك إن قلت اكفو فهامة وما لقلبك إن قلت استفق يهم أيحسب صب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لولا الهوى لم طرق دمعا على طلال ولا أرقت لذكر الباني والعالم فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأثبت الوجد خط عبرتي وضنا مثل البهار على خديك والعنم نعم سارى طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض اللذة بالألم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا لئيمي في الهوى العذر معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلم عادتك حالي لا سري بمستتير عن الوشاة ولا دائب منحسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما حلتني نصح لكن لست أسمعه إن المحب عن العذل في صمم إن اتهمت ناصح الشيب في عذلي والشيب أبعد في نصح عن التهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن أمارتي بالسوء ما اتعظت من جهلها بنظير الشيب والهرم ولا أعادت من الفعل الجميل قرى ضيف ألم برأسي غير محتشم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لو كنت أعلم إني ما أوقره كتمت سر بدلي منه بالكتم من لي برادي جماح
من غواياتها كما يراد جماح الخيل باللجوم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فلا تروم بالمعاصي كسر شهواتها إن الطعام يقوي شهوة النهم والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاعة وإن تفتمه ينفطم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فاصرف هوى حذير أن توليه إن الهوى ما تولى يصمي أو يصم وراعيها وهي في الأعمال سائمة وإن هي استحلت المرعى فلا تصم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في الدسم واخشى الدسائس من جوع ومن شباع فربما خماصات شر من التخم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم طريقات أبواد تضلفي بطلها بيلدي حضور إخلاص كون حقيقات أبواد دود الله دائم صدقك رجعت يلدي رك الله قهجو الله استسا إنسان حقول وعقل شعي حقيقي هجوغو تلقي هجوغو هابو العبادات نتيجة لليش تلايتيك أنا عن رتليتيك ونيف رتليتيك أنا عن الله رخصوليف رخصي عيمي في دل غفلت كيت أعون دو حضور ملكات دو يجي شوليف دو سواد الأعظم شبه ميقاني أهل سنة وقو حقا نخوراب حديثات أبو الله القروق آيان إزدسان وتأثي بدعبو قلال أبو بكر عمر عثمان قن علي الجنة ثرخ الجد بسرال خلفاء الجيل رسول الله راشدون الأبو صفات هبورال هزدا نخري ثرى الأصحاب زبيقي إذ المختار التابعين الجي أعلم الإسلام هدى الأمات هل أهل سنة نخري ثرزي وقاقو إمامجي إذ مذهبجي الله أستيئني بحقا نخبقو ابن خطو لزي عقبة ثلث عقدة الرجل أهل جيبوغو أميت الأزيان حديث بوغثول نسكو كيد وغلب يرى هجوني يرغي القوة لدور كدوت لزي كوميك هابو لبشيه لدو أهلو دو خيارغني طول فوقها أزقي أما هي صنو لبكوت مطلول ريب فاليز ما ثيجوني جيبير غيارا جيغو شايا ثيجي سباثون كوليب سير صولو كثول أهلك كراب الله لا يلدسا محروم خطولا مشايخ سبز دي خوتي بخراب
خالي دافيد وكيشك جبوغو أما شايخ صبيرك أثيروتي رابط أتكي هابونو هزدا أسكوشي الوسيط أثوكونو تاها يستشي تدب أمر بوغو إسا وطني الله ثاي مطلو طريقة كنوخ طوري طول دليل شاره جيوشي شوخو زامي مثل نقطة بوغيزاز نخيها بيشوني حتى أزد قليب دنيا عاشق ثلا أورق سوق أهل سنة تثل عارفون زوق علم جيدي شلا إزوك اللسان أدب جيمة ثلا ديدي أسترس ديني رطلا هالوالي زبي العدي خودي زي حلق بيتونيجي خوجيت أقبوكونا رحمن استخون رطلا راوغو صدق وقيني ويلان ريثي فيه ازدخون هابي زيلان هنا رعيتونيجي قاسكي بوكونا قوم الدا تشبه هابورا إنسان هزوك إن الدارك إزاب جولا روتلون هيلجي ريخصون عطار مجلس عشال ديش وزيعان نورات كواغولا مكوتلان صنعدين تادرش دونيف طوغو حازرونا البركة تصولا كي عريق صنيقي خبره إناق هالطائفة يثول دي خيرتي هالقون صدقتني جوجع شوانيقي شيبو أرغل هجوهي قاني ركي روتلي كارا عشيق عيب الدسا عقابوك ونيلن بوكون أبي الله استيت رب حب الأولياء حسد زعايب شاكي بخائني الحمد لله استر الله سي دين الإسلام الداوي جواتي دال خالو صلاة سلام أورا قصدي فيسو أهلو يلدي أصحاب زبزدي إلدا خادو دهب شكرها بزين شوارم دالا يثلون بسين الدثلون باهت أدعنا بمعدار السيزين مقصود بوغيل جوهر بخيزي داغستا قثر قطب الأولياء قلب راحة الله بجمع بخلال حوزو جمعية كون هبل الكلام كير عاتف الله عين بازشواني علم الله دون حق الخزينة خازي فرح الله أسقوي كاني أهل سلوك ثل موجال بصور بسنها بنيجي شلا بركات كمال الرسول بستان الإقليم أرغل أساؤنا مسكن بخدال مشايخ سبزوا الروز رياحين محل سخلا رئيس بوقفتي محمد عارف المقام سنرى مقارب نزول حكيم وقوع حراءات مجلس نورة وغراب غاسكمون وقيلنا أحول ركات أمة ثؤغل تدب قراب طه يا سنائي بهجم قريب في طريقة الحق ثراز حكم دخلت الله ديوانها بزير دين الإسلام الأصل صنرال إرشادات أهل دث ملغو إجازة كل دخ دبكين كي نزدق ثلا روح زل إمين دور إذنو هج شيخ استسا
شيطان قودان ديثيت أسابي شيلا دور خاتيت لن إنشب إجازة يلدي إما قيث لرو عقلو بوغيلاز دوسا قابل هوات أنفرت جسي كيسا إرشاد في اختيار شوليب أمرو دور هجعقو عالم طبيتي أدقو بصيلش أحمق هجوني عملتها يا صوت القرآن أثول طريق صديق رسول مقام غوص رسول وقر مرشد رسول صبر أيوبيل ابن سعد وقصيري بجوهر هدايات نور ندل دبوغيو نقش بادي أزو سيد هيوغو سروج الأمة غزار ليو بدر منير جيه وهو قرن يطول هيقيل دتلولب جواب الضغار جاهل عالم ثلب علم بطلا بسنها باللدي إشكبر خليب راعو معنا يزدان قنت الله عقل كامل زي كبريت الأحبار حرقوا بسني خرب الهئثي خواص زقوقا قاتل غستا قاتل وخجوه منقروني معروخ سفر جنسها بدال جمادات زوجي أن يسكوني إخوات جنث المعروق شباز شكايات هبول وهد الأمة أدم ترسوني زي عجز لنيجي زيارات أخلاقي بطول بوغو روتي زيك كانت أعون بأدب أسائي من دير خطايا الله آمين الله الله آمين آمين الله الله قبلها بالله أحرب نزمو يا إمام الرسل يا سندي أنت الله يا آخرتي يا رسول الله خذ بيدي يا سندي الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي ما رأت عين ولا يرى مثل طه في خير من فوق السماء سرى طاهر الأخلاق والشيم يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي أيها المشتاق لا تنمي أنت في الحرم عند خير العرب والعجم يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي وصلاة الله
تهدى ما دعاك ولي مع تسليمي من الأزل ينتهي حتى إلى الأبد يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. ليس كالمختار في البشر فهو ملء السمع والبصر نوره كالشمس والقمر أنقذ الدنيا من الظلم يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست آيادي الله الله. وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست آيادي الله الله. وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد. حبيب الله يا خير البرايا يا قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. ولا ظل له بل كان نورا الله الله
تنال الشمس منه والبدور. الله الله ولا ظل له بل كان نورا. الله الله تنال الشمس منه والبدور. الله الله ولم يكن الهدى لولا ظهورا. ولم يكن الهدى لولا ظهورا. ولم يكن الهدى لولا ظهورا. وكل الكون أنار بنور طه قمرون. قمرون قمر سيدنا النبي قمرون. وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون. وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له. سبحانه رب عظيم الشان يعلو ولا يعلى وجل علوه. وصفاته كملت بلا نقصان. سلطانه باق ويبقى ملكه هذا ويفنى كل ذي سلطان. في كل شيء قد كان لصنعه ذا محكم التنزيل خير بيان. قد عم أرجاء الفضاء بآيه انظر ترى ما لا يصفه لساني. هذه السماء تزينت بكواكب لجمالها رفعت بلا أركان. والريح تجري والسحاب بأمره يحيي بها ما نعت من بلدان. هذا ومن آياته تلك التي حملت بلا رجل ولا بهتان. والكل جند للإله أما ترى جندا يقض مضاجع الطغيان. وإذا السماء تشققت من هول ما وعد الإله بآخر الأزمان. والأرض غير الأرض هذا يومها وجبالها نصفت أمام عياني. وتفاجرت فيها البحار بأمره هذا ووصف الوعد بالقرآن. والكل من بعد الممات مرادهم
نحو الإله الواحد الديان. الحمد لله الحمد هبوناني طلب ما حمدا شرخت رشتوني رب العالمين سنها بدال سماوي يبلطف تدرشتوني الرحمن الرحيم حلي هبوني قرح رحمن سوي رحمة الطليب إياك نعبد عبادة دوي كربقيها بيان هاروش أناني دوي حاجات بالي ودنقي وقلال رحمنا سجواد يهبولي اهدنا بترها نجت أوريتيان بيت أرب نخدقيت ألب هبوني دون هدي وقلا رحمنا ديجوان رحمتك نخدا مطوي طوليب وريبو سيمشكي كاكي لبدولا دينه چلري سارا بكباتولارين وريمون بوكوغي هبدوني الله هانيبغو هبجيتون مقوقونين بيكي زيرو تلقاب سورة رب مصرو إتلحي سبهابو ريتي ترداراي قوته القلب أقبو خيلب چوحن ويثونا قوت سيبيشي زبير منجاني ويقولي وراتو قنداثو حسابها بنهاري دوسا من نبي دوسا خيب الثليق وقرب رسول فكرها بنويقاتا ما خب بصنو شادودا قلقبان بصنو ويقيدا شرخالدا جمولي برخ جيبيكا ومراحة الضات لجول بمخاف منكرنا كي رسول الله خيقيتاي رادلت آدي وخون حلطو دي إمدال محشر الدي قوقون وثيقيتاي حلطو دات سيويتون هابول بمخاف حلطو جاوب طيزي كل بثيقيتاي هابو ربقي باشون رقوناغو مناهل راشولي سيرت قوچنگي دويغو شاربوتو شطر خلاغو ساديرا بيگيثي عمل صليل چنگي أورغلبو بمسكين دوداتات مقروطي شرطي دا طالب ابدودا چنگي جوابوغي دودا سنبوسي ليس بلحتو يثو بيكي لبدودا بيتر أحول بأوه هنجيقو أحي ناخا أحندوي فايدا كيلارو متر بوكون اللي جاقاقو أرغي عيدي عرب سفر كيزي تنقورين أني شالقي رجل قوقيني كاني خوك شاب بچينا دربت إرالدي أوهن أحن بشايب حرب حكيل رحمن استرعون قرح الهبيزي أستغفر الله توبوكي هبي أبوشين الدسارك كيف أشمثون شيطان خلدا أن عمريان
عذر باشك أثاي بيت إرهان سدا عمل كشتانيجي منتوبوجين أساسوها إلان هاربي چسدا ورسون دوسا درقو أعزاء كش الأعمال زدا كوتا يلدسان كش الأعمال زدا روح ثرب شيخ كي غيزدو يقول زحمة لبين كيك ألاز داهقون هبي تربية مفصل دا بوجوغي هالغ ثوليين حين قربك ألداك وميكاثيشي عنجيكو حدوري تخطي زيقورين محشر الدشا في حاجة ثوليين أحيط أمي مسكين أهل الله زدي محشر الدشا في حاجة ثوليين أحيط أمي مسكين أهل الله زدي سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيب بنايا كرام وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام سكنتم فؤادي وربي العباد وأنتم منائي وأقصى المراد فهل تسعدوني بصف الوداد وهل تمنحوني شريف المقام سلاموني كمسك الختام عليكم أحيب شريف الكرام وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام أموت وأحيا على حبكم وذلي لديكم وعزي بكم وراحت روحي وجاب ربكم وعزني وقصدي إليكم دوام سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيب بنايا كرام وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين وسيلة رشادي يا حبيب الله في الأرض بالعشق وسجوده سفر وخشعان ينادي البيت إنابت رياضات أساقيت وسيلة أريحا بقام الله فقير ومسكين أكون بالعشق وسجود بكون هدايات الفضل ترمضي شجيع بالكون خلفاء أسكو وسانيكي اسم
فديزي هنا رقيع جيب علو خانف مروع خدا أراوة علم وصال ليفل نخشاف وطراب والوارس زباز الأمر بليب أهوى روح الهابي حشان وديدا حسن داز جورز الخطوق رحمن سدد أحي سخابيلات استاقي زداقيت أساقي ثبون تريد ينحي يا حبيب الله وشفاعة الضيق خنرا شرال شروق رسولي يا رسول الله رحمة ثنوتار وخطاة الهدي هويت نجعك لدر إرسيل زوج دور محرم بك دلر سنون ريد رخايا لبراز دساشي بليب ونوصى ليالدان كابي خدام شمحن شاف الغارب شغل فايد شير روسات الحفظ بحرايا أسكيني شجون يكون طول وجاني القدر مدينة يثول أدبها لزيقي هم ربوع جوع الجانات الآخر كفازي شدال شكوها بزيقي ثقوبات جوع خيع قلوب بلز فيدا بوسوليب مسجد النبوي معجوع عقب مشرقا شرق الرفيز شلاز بركات قطيع الريش عشق قسم وزارة دربا ممنوع بسيرة وفاية بكل بكتشوع بكيت رقوة قلوب بجيب وسارة أهو يفشت ريكوني شفاعة غريزي حبيب سوق حست كن شرازيش عزابي الله يسول روز بيكون معوتين كارال عيون زدر خلت أساء نقيقي أدي خاريات في سفر بوكيني سبب القريق مرادة بقي قرآن حادث صدا بسنبات شرال شابو الجنات الرخل بسرال أبو بكر صديق عمر الفاروق سلام نوجت لورال نشكوشن توقي نجر بركة الديك سقها بوليل الفقير نجر حلق باله بشاس الرسول ست أدروسي جوني أساتو هايلا نهارك يسكو عسيان في سقويات الله تثروق الليج سقويات مختار دخيش رقيد درقوه دلاستيها بدارويان هرارب أحيبي يا صاحب الهار بطول بشنا ثلخ زتقن رقيل نشقات الرخيز مهدي ويشيان يا مظهر الإسلام فتيح البلدان دساقي بياحي أوارا قصدي أنسى زرق أصحاب جنب وقراب جنات البقيع صفتها براب رسول الله سل رقات الله هلقي جاني الروق قدر سكراب قرآن سال الله قوزمو يثشرا وزنورين عثمان عفان الولاد اسكيبات أكورب بقع بكرال بخوقي جوجح مؤمن زابزدا الله باقعات الحمتك هارون يزو خير جار الزائرين زيارة قبوس بركة قشون فشبشين تيزي توفيقها بقي وحشي يا سجورة عجيقي وصول أحودا ثقاية قشار وأسد سيد شهداء حمزات البركات أحد بكرازي
رزقي ثلثي قرآن حديث دا حكمك قلتون قلوشو قصونة خشنك قعود خباقي عداشن مردقي توبان أهل ما دوها لخرشتنا براب أغدون للدات ستيبت أراوة أسائيه جر بركة كرام بركة الله بنرجال الهضال هريشا بالإمام دوساقي قبول أمين الله الله أمين يا الله أمين الله الله أمين يا الله أمين الله الله أمين يا الله قبلها بالله أحارب مولد خير وحبيب صوبت إرتيدا فاطمة تقنا بتربكيني عائشة ثنا بوسط أميزي تدويجي أبو بيتشاس راسون سوچاقو قوياتا بترقي أوتون وصدي كان إلى خير يا حبيب وشره ضلك وموت جوجاني وثلث سعيسين وقرقر هو وشوقين إمني ثقي ما كما دين الله بجوي خيجي ما كما دين الله بجوي خيجي بيخي زير اطلقات صهبه وثمبو قيشان جوجاني اليومات عدد رقوك دقوشيجيو عدد رقوك دقوشيجيو شوقو رقو ساقوتي وثوهيجيو والبعود زارو ثمرتشونيو ثمر بيستهرون والبراتشونيو خزبي مرخولي وخوب العصولي زنبي جنتولي دوم لكون موت بيشانتي رقوبي رزيوغو السلام عليكم يا رسول الله وعليكم سلام يا ملاكمات دي روح بوسيزيش مودي خواجارا دوي بوت لناني روحكي بوسيلا دوي بوت لجوني زيارة أخي دير هدو جبرائيل كي بخوتارا هدي قرقدولاك يا القروكون هدي قرقدولاك يا القروكون وجودات شميلة جبرائيل مالك السلام عليكم يا رسول الله وعليكم سلام هدو جبرائيل فانا يبدو نلتوها المورونيثو أسكوات لاريوها الموكونيش بيتسو جبرائيل دي بوغي روخيل دي الله استسابو جبتاني ميتلوغو أجنجي رهرهوروغو أجنال داروغي الحرو عزابي أجنال داروغي الحرو عزابي رالله شروغو متشياثوق أطلقو زلصورة الملائك زابي مخلها ورغو متشياثوق إبرو جبرائيل دي بوغي روخيل دير أمة الثسي روخي شبوغي دي أورغ البوغي دير أمة بوغو عقوبة قريشي بخيل آمون عقوبة قريشي بخيل آمون سيرة سلطة دارة آمون ممكن دور أمتك تسيري تشوغو
صغير صوزي الجن هجيلا هنجي إذن بقود بروح بسيزي سيجيت أدثوهنا دوم لكمات كارن بروح شدات شايقي أبون كيرلت إيريت أنا رسعودانا هادي عن ساقيش خادر أمة كاثول تصرح بسيلي يا ملك الموت دير أمة تلدسا روح تطلع فيه ابتديت ليلة يا دير بيت إرهانا رسول فاشمنا بشيطان بخراب شيطانا ثنختا وريك ودوغي رسول فاشمنا بشيطان بخراب شيطانا ثنختا وريك ودوغي سوسردو يا فاطمة تبصني قنيك أنا حسن قن حسيني دا هرطيت لي جنيك أنا إمن سوي وجهنا شيت لي جولي فاطمة قاسر زمن سردوين متر رزمن قبوغين رزمن ثوع خادو صادر روح بوسي بوغين قونو تشوري تشد بيجي ريت التشوري تشخباتي قادي رسول رخاتان قاجن حادر قويكا هيدين تسيبيقيت امون فاطمة يرجاني لا حسن قن حسيني دا هرط لي قوياتاني لا ونطول ببقاقي جو حلخي سنبوغو چرخو سارك ونؤون ببوغو أرهب بوغي بهين الراكا أما حسن قن حسين ررشي زاري زيك ويجو كارن ديه لقيقانا قوشن ررشي زارونا وقا حسن وحسين نجئي من أحيزي مجيتا ثوريقي قل عيا ثوريقي شا حجرة دوقيقي أنوج خابديقي رخانوج مجيتا ثراني لا قل عيا ثرشاني لا حجرة دوقي أني لا خابديري ثاني لا خابدواتاني لا علي قل هو الله وقد منتادي رقويقي منويثا أحسيرت أنا بابي قريع وقو سيقي سبيت بوقي ختم سيدي القرآن تدق قالت لكون عليت أدي وقانا خيخلي هابون في ملقون رقويجي قوقانا محثه إثي شب شدة الهرز شب شاي زيد قاري عرا قله يلدا وكرب سويد أحلاري ودر قوي أحانين علي قاري ثختنا فاتمتي والله من رقوي أحنا سوها علي متأسى دي قطع بوغو قجالي قعالي بيت إرهانا حكمو شنبوغوت أدي علي حبيب الله خو خدوب وحي قريش دونارين شيد سادودا بسراب هبي سراب شدودا نوثي ثرئي من سيد سلطان سيوي وجانا قاجان حضور يك آيان من سلطانا خعالي محكيه إنها بلا سفر قجيلا نثر قاسو أهلو عرصن بوغي لنكيزي روزماقي خيخ بيعالي خطباقي قوق وقهابي روزمان بانخادو علي دوسا يقي زيكولين دوسا قو شوري علي دوسا قو يقي علي باقي عاشل رات للدا الجان الأهل يلدا أدي وخانا علي رزق
زمان الدقوقنا شاخولا قبير لقون أهدي لقو كيرنقون كودوري عيش القيتلون سيال قرد القيريتون هيثل عيسين الثيمال هيثل برزل كان ثابي ثيمال زدي أسكوري ثيمال قنروك آيلان أولا قلديريتانا نجرى سندين أبون صداه بمي خلداسا أولا قلدا قيروكون روقوريت أدروسانا بيثل برزل كان ثابي يقنت لي جنياتنا شوك الخيري يا قردانا يا كاثال رائبيل يا شروع رائبيل كي يلقو شبك ثلاثي بعالي دا أبو ليب أبو بكر درعون صدق أبو بكر خادوا ويثانا عودي لقو سحابا خادر راجانا خنتن ينياتنا حبيب صلفات إيمات واسيات الدارقون قطيت بيزهابون جنسا قوشور قاجان باقي عاشل رات للدا ما در برزل كان ثيان درهانا شلبوت آيان ما در خيري يو إيمين درقو يا سنة يهانا مختار صلخا باشان خيري الكير الراجون يا شنا أنا حبيباس جني درقو برزل كان ثي ويدن هاني كونيش ويدن هاني قوشوليش يهدا دون تادي فيما لزدي أسكوي شيرق هيج برقب درق غولارو درقاري ثيش بدرياس شيمون فشمن قويقي صداها بمي خلداسان هلقي هانير راجونين بيت إرهانا سلقادار سيدي قوت آدي شولين دون قارد هجو دادا قوتنا عالي دون فشمن هجو دادا فشمن قوتنا ثيمال حبيب صل زهرائيل خوبا ثبرك غولاريب حسبها بخامسكين درقو شرخا ثلدوسا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كينا زوغورك التي أهرازي هويزين رجال والله صوت قرحني شي قشوزي شرعشون خصوني زي تقبخوني حلط إزين حبيبو خيزوني خالق تاساتهنين هارون أرام نهال شريط ألبها بزين تاجر خون القياد رخار لشون ركيني أستغفر الله تبو تانا الله نجسا تيان أمروها برا كينا القوقي كشتبي هاري لا رابط إرهان أساسوها نجدا دور شرع شو حكم بي حقيقو للعملات منصوك إن شانيكي شالاري البون خدني زكسيسون بعد الهاري هاروشين المنهال هابورام عمل بيخون عذابوك إن ثانيكي عسي ثاني دودينيش قرحة الله
نجدا كاكو ضعيف تلرو زكا سحطو بيت إله تدرق الحقوق زول حسابات صدها بلا حرم مطلع بطخ نفس تلرو تابو يلا دادا إنفون دودرو سنرقنا هرسي ما جبتون جحتا إبليس نخجلا جحتا يها ومرخون هاري لا دود أمان هدايات الله أتاكل كراهات برخلا كامل بإيمان جشون الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم بوجد لا يدريه إلا من يسكن فيه بوجد لا يدريه إلا من يسكن فيه من يسكن فيه من يسكن فيه بوجد لا يدريه إلا من يسكن فيه أخفيه أو أبديه هو ملك رسول الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا أهل وداد خذوني عند الحبيب دعوني يا أهل وداد خذوني عند الحبيب دعوني سيبوني ولا تردوني في روض رسول الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم روحي بلقاك مناها والقلب فيك تاها روحي بلقاك مناها والعقل فيك تاها يا حادي قف بساعة في حي رسول الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وعلى الكاثيب أنادي ها قوموا يا أحبابي وعلى الكاثيب أنادي ها قوموا يا أحبابي في بطن هذا الوادي قد قام رسول الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم قد طال شوق إليه والنور في عينيه قد طال شوق إليه والنور في عيناه سر طار إليه
صلى الله عليه وسلم ومضحت بطيبة طه ودعوت بطه الله ومدحت بطيبة طه ودعوت بطه الله أن يحشرني أواها بلواء رسول الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله ما دعا لله